اهلا بيكم في حلقه جديده من بودكاست كلام على ايه مع مينا الدويني. منورنا ومشرفنا النهارده محمود ضياء. اهلا بيك. ازيك يا مين؟ اخبارك ايه؟ انا زي الفل حبيبي، انت ايه اخبارك؟ الحمد لله كله زي الفل. شكرا جدا ان انت لبيت الدعوه سريعا كمان ونورتني في الاستوديو بتاعي هنا اهوت. ويلا بينا نبدا على طول كده. يلا بينا. انا ما عملتش حاجه يعني، عادي. الموضوع بسيط حبيبي يا مين. تسلم لي حبيبي. قول لي آه، بقى، احنا نبتدي منين؟ انا بحب دايما نبتدي من السؤال. احنا دلوقتي مسؤولين عن الفيديو كونتنت في 365 سبورتس، مظبوط كده؟ بالظبط. حلو. دي اللي دي واقفين النهايه عنده. بالظبط. نرجع بقى لورا، السؤال الاساسي اللي بساله في الاول خالص، انت متخرج من فين؟ انا متخرج من هندسه، انا مهندس ميكانيكا في هندسه شبرا 2013. مهم. اشتغلت معيد في الجامعه سنه بعدها، بعد التخرج سنه واحده. معيد كمان؟ اه اوكي. بس كنت مش معيد تعيين، معيد انتساب. مم. لظروف ما حصلت كده في دفعه قبلنا يعني، فاخدوا من دفعتنا اكتر من حد، مش اتنين. العادي بتعين اول وتاني، مم. عندنا تعينوا اكتر من حد، فانا كنت منهم. اشتغلت سنه واحده وبعدين سبتها. آه، ما كنتش شايف ان انا هقدر ادرس للابد يعني. اوكي. انا بحب جدا احكي وبحب اتكلم وبحب اعمل خالص، بس مش حاسس ان انا هتحط في زون ان انا ببقى بدرس او مم. انا. لا، ما احبش ما كده يعني. ارتحتش للفكره؟ حاسس ان انا تدرجها الوظيفي مش هبقى انا مرتاح قدام دكتور في الجامعه. لا، مش انا. مع ان على فكره ده حلم الناس تانية كتير، اوكي، ما عنديش مشكله، مش بس معترض على مش الحلم حلمك انت. بالظبط. صح. انا بحب احكي جدا، وعلى فكره مم. حتى الطلبه وقتها كان نروح نقعد نكمل شرح بعد السكشن على القهوه عادي جدا. مم. بروح السكاشن بالشروال تمام عادي. خلاص فاهم. كنت يعني ما كنتش شايف ان انا محتاج ابقى انا. ارفدوني. مش لدرجه الفيدوني، لا، بس قصدي ان انا مش حاطط نفسي في زون المعيد لازم تقول لي يا باشمهندس عشان انا المعيد اه. بتاعك. لا، مش حاسسها خالص. بالمناسبه، في واحد من الطلبه اللي كان عندي في الجامعه، هو كمان بعد ما اتخرج عمل شيفت كارير ودخل مجال الكوره. هو دلوقتي مم. شغال في كوره بلس ومعد في برنامج رقم 10 لكريم رمزي على القناه الاولى، اسمه اوكي. ابراهيم جاد. كان طالب عندي في الجامعه وجي ورايا فتدرج ورايا، فحصل اللي حصل بقى، ربنا كرمه بعد كده. طب حلو خالص. بعد سنه جالي شغل في شركه بترول، فاشتغلت كمان. فيها. انا من صغري بالمناسبه عندي حلمين، ان انا ابقى مهندس وابقى لعيب كوره. اوكي. فحققت الاول، لان انا داخل هندسه بمزاجي جدا وداخل ميكانيكا بمزاجي جدا، مم. مش مجموع ولا اي شيء. وما قدرتش ابقى اكمل كلاعب كوره زمان يعني، حصل مشكله كده في رجلي، فما قدرتش اكمل فيها، فاخدت السكه التانية بتاعت الكوره من الناحيه التانية. اشتغلت في شركه بترول سنتين ونص. بس هي البترول عموما مش زي ما الناس متصوره، ليه اكتر من سكه واكتر من اتجاه في شركات مختلفه، من غير ما نخش في تفاصيل يعني اكتر مم. عشان الوقت. في لا لا، براحتك شركات كده كده. في شركات حفر، وفي شركات اسمها ايه، سيرفيس، خدمات. مم. فالشركات الحفر دي بتبدا بمرتب قليل وبتحتاج وقت طويل عشان تعلي مرتبك. التانية بتاخد مرتب كبير بس انت بتبعد عن اهلك بالاسابيع والشهور. انا عندي حد كان شغال في شركه بدون ذكر اسمها، يعني 3 شهور مثلا ما شافوش. بالظبط. اقول لك على قصه تضحك في الموضوع ده، من كتر ما هو ما كان بيغيب عننا. راح بعد ما رجع من الشغل، كانت سفريه طويله قوي. بعد ما رجع من السفريه ديت، فداخل على الكشك، مش فاكر بيجيب كان، فبيديله 2 جنيه ونص ولا حاجه كده. قال له لا يا باشا، دي بقت بخمسه دلوقتي. مش معانا في الدنيا شكلك. اه بالظبط، سيبك من الرقم ايه، بس اه هو ده ايوه. حصل فعلا. فقال ياه، وانا غبت كتير كده. فانا كنت بشتغل اسبوعين واسبوعين، اسبوعين شغل واسبوعين اجازه. اغلب اوقات الشغل كانت مفيش شبكه، مفيش تلفزيون، مفيش اي حاجه خالص. صح. فالشغل كان مرهق. انا كنت في البدايه بتبقى مهندس وعامل، مش بس مهندس. الشغل كان بيبقى 12 ساعه، ممكن يوصل ل 14 و16 ساعه في اليوم، في صحراء في النهايه. بس انا كنت تمام يعني، كنت بدات اتعود على الاجواء بعد فتره. وفي اوائل 2016 شفت واحد صديقي، محمود سليم، ده دلوقتي بقى محلل اداء منتخب مصر. عارف. محمود صاحبي من زمان جدا جدا، من قبل ما ندخل المجال احنا الاثنين بكتير. طبعا هو ده قبلي في المجال بشويه حلوين يعني. شفت عامل ريتويت لواحد كده اسمه احمد يماني. جميل يا ماني. جميل، انا بحب يماني جدا جدا يعني، وانا. وهنتكلم بالتدريج كده عن يماني وعمرو فكري تحديدا يعني. ان هم في موقع اسمه كايرو ستاديوم بيطلب من الناس انها او يعني شايف لو في حد عنده قدره ان هو يكتب في الكوره بشكل تطوعي يبلغ او يقول، يعني هم يبداوا يكلموا الناس. انا لحد اللحظه دي كان اعتقادي ان انت عشان تبقى صحفي رياضي هتبقى خريج اعلام. صح، انا كان عندي الاقتناع ده. فانا كنت كل اللي بعمله ان انا كان عندي بيج على فيسبوك من 2013 كده اسمها FPL عرب، بتتكلم عن كل ما يخص الكره الانجليزيه والفانتسي من 2013.
انا شخص طول عمري مع البريمير ليج تحديدا من زمان بحب جدا الدوري الانجليزي يعني. اوكي. عمري ما رحت الجامعه يوم الاحد، لان يوم الاحد في ماتشات دوري انجليزي، فانا مش فاضي للمحاضرات، معلش عندي دوري انجليزي اهم. عندنا فرجه ماتشات. معلش في اهم من كده بكتير. فقدمت ساعتها، وحد كلمني كان اسمه مصطفى جمال، انا الحاجات دي ما بنساهاش عموما يعني، فاحب مصطفى جمال. مصطفى صديق برضه دلوقتي يعني جدا. وقال لي، سالني كام سؤال في الكوره فجاوبته. كتبت قبل كده، كتبت في كذا كذا. وبعد كده الناس كلموني قالوا لي انت معانا. فقلت لهم انا شغال في الصحراء اسبوعين، في الصحراء حرفيا الصحراء الغربيه اسبوعين، واسبوعين اجازه، فانا معاكم في اسبوعين الاجازه دي. اشتغلت معاهم في اسبوعين الاجازه. كان بدايتي مع اول فيتشر اكتبه عن الكوره بشكل احترافي كان نهائي ريال مدريد واتلتيكو مدريد، مش ال10 ال11 اللي هو السنه اللي بعدها 2016، في مايو 2016. اشتغلت معاهم بعد كده اليورو، وفي شهر 10 جالي او طلبوا ناس في جريدة الوطن، فانا اسمي اترشح مع الناس دي. خدوا فتره على ما قالوا لي انت ممكن تبقى معانا. في نفس الوقت انا كنت مستني ترقيه في شغلي التاني. صعب قوي. كمل هو بص، هو الموضوع ربك طبعاً. بيحسم كل حاجه لوحده من غير ما انا اعمل حاجه. طبعا كنت محتار جدا، ده شغفي اللي انا عايزه، بس في نفس الوقت خلي بالك ان انت اهلك هيعرضوك. انا كنت هدخل معاك في الحته ديت، لان انت سالك كارير فظيع حلو، حلم برضو الناس كتير قوي، وبعد كده بتعمل شيفتنج لكارير تاني ضبابي يعني بالظبط. انت مش عارف رايح فين وجاي منين. ومرتب اقل طبعا البدايه، طبعا. رغم ان انا مرتب البترول الاولاني اللي هو ما قبل الترقيه هو مرتب عادي جدا 2300 جنيه. التاني كنت رايح على 1200 جنيه. في النهايه في الاخر الاثنين قليلين، بس ده نص الاقل برضه يا معلم يعني. اوكي. صباح الفل. كنت مستني الترقيه، وانا بعد تفكير كتير قلت خلاص انا لو اترقيت خلاص ربنا اراد ان انا اترقى وهكمل في كاريري ده عادي جدا. مرتبي كان هيبقى احسن، كان هيبقى تريبل المرتب اللي انا باخده. فخلاص تمام الحمد لله، وهكمل. ربنا اراد لي الطريق ده، والكوره هتبقى هوايه. انا كده كده عندي البيج بكتب فيها، كنت بعمل فيديوهات من زمان، بس طبعا لان انا كنت منقطع ما بين الشغل وما بين الاجازه فما كملتش. فقلت خلاص بقى لو كده يبقى انا في وقت فراغ اعمل فيديوهات، اكتب في اي حاجه يمكن حد يطلبني، فالموضوع يبقى هوايه خلاص هكمل فيه هوايه بجانب شغل الهندسه كفريلانس يعني. بالظبط. وخلاص يبقى ربنا حدد لي الطريق ده. وفعلا قالوا لي ان انت هتترقى، وانت الشيفت الجاي يعني هتنزل اجازه وهتطلع على الشيفت اللي بعد كده خلاص هتترقى. فخلاص تمام. على نهايه الشيفت بيبقى اسبوعين، على نهايه الشيفت وانا نازل ففي حد تاني كان طالع. يعني احنا بنشوف الناس اللي طالعه عكسنا بنشوفهم في الطريق، فكلهم وشوش معروفه، احنا عارفين بعض كلنا. فكان في وجه جديد يعني. عرفت بعد كده ان هو ده اللي هيترقى عشان شيء ما كده. فحسيت ان ربنا بيقول لي لا خلاص انت ده مش طريقك، انطلق في الطريق التاني. ساعتها بعت اجازه، طلبت اجازه اسبوعين. انا كنت اسبوعين اجازه، اسبوعين شغل، اسبوعين اجازه. فاسبوعين الشغل دول هيدوني اجازه شهر ونص. ورحت للناس بتاعه الوطن قلت لهم يا جماعه انا معاكم لمده شهر ونص، لو انا تمام عينوني، مش تمام قولوا لي عشان ارجع شغلي تاني. مش هعلق نفسي في الهوا، اسيب شغل ثابت في مجالي الاولاني وانت تفضل معلقني معاك. ريسك ابن لذينه. بالظبط. بس انا كنت خلاص مقرر ان انا تمام. ساعتها قبلها قعدت مع عمرو فكري، وعمرو فكري اعتقد لو في حد ليه فضل في اللي انا وصلت له بعد طبعا ربنا في المقام طبعا. الاول وبعد اجتهادي في المقام الثاني طبعا هو عمرو فكري. عمرو ويماني هم مؤسسين كايرو استوديو، وهم اللي عملوا القصه دي من الاول. عمرو كان واحد من اكتر الناس اللي شايفيني حاجه اقدر ابقى حاجه كبيره في المستقبل، من بعد ما شافني بقعدتين 3 مثلا، لان انا بطبعي شخص بحب باللي انا بعمله جدا جدا. وانا عموما في اي مكان انا ابن النادي جدا يعني. انا لو انا في مكان انا ما عنديش هتخلص المكان لغايه الاخر. بالظبط. حتى لو انا عندي مشكله مع الناس في المكان، عندي مشكله مع الشغل في المكان، انا هفضل هارس نفسي لاخر وقت، عشان ما ينفعش انا مقصر في شغلي. ما ينفعش ان انا المكان اللي انا بمثله ده يبقى حد بيقول عليه شيء سيء بسببي. ممكن مش شيء سيء بسبب اي حد تاني، ماليش دعوه طالما مش في نطاق التيم بتاعي. بس ما ينفعش حد يقول مثلا على جول.com ان هو كان بايظ بسبب ضياء. لا مش هقدر استحملها اصلا، لان في النهايه هي في وشي انا وفي وش المكان. انا هبقى خذلت ناس مؤمنه بيا وثقت فيه كمان. بالظبط. فما اقدرش اعمل كده خالص. فعمرو قبل ما اروح الوطن قال لي بص انت ما تفتكرش انت داخل، وده دايما انا بقول لاي حد بيسالني على مجال الكوره دلوقتي، اللي هو ما تفتكرش انت داخل تهزر ولا انت داخل تكتب في الكوره. ده على حسب انت داخل على انهي حته. اصل في حته كده اهوت على منصات بتبقى هي انت داخل تهرج اصلا. هذا اللي هو اللي بيدي ساعات انطباع انك طالما هتطلع على السوشيال ميديا على الكوره وانت داخل تهرج. متفهمك. بس هو كان قال لي انت داخل على مفرمه. صح. مفرمه مش بس في المجال بتاعك، مفرمه كمان من اهلك ومن الناس اللي حواليك. ان انت
يعني ايه هتسيب الهندسه وانت شغال في شركه بترول وراح تكتب لي في الكوره؟ انا كان عندي ايمان جدا ان انا هقدر اعدي ده بسهوله، ما عنديش مشكله في ده. انا بطبعي كمان شخص في قصه عندما يتعلق الامر بالشغل يعني وبالحاجات اللي هي شبه كده، لا انا ممكن انا عندي جدا مم. جدا في الحاجات دي. ما بحبش افشل خالص، بتقبله لو حصل بس ما بحبوش خالص. مم. وهحكي يعني نحكي كده حاجات كتير واحنا ماشيين يعني. قال لي خليك واثق في نفسك وفي قدراتك واشتغل على ده واصبر 4 شهور وشوف ايه هيحصل. مم. انا بدات في الوطن، اول اسبوعين الدنيا ما كانتش ماشيه كويس خالص وكان جالي فيدباك سيء، قررت ارد عليه بشكل مرعب. لدرجه احنا بدات في الوطن بالظبط اول شيفت كان يوم 29/12/2016. ده كان يوم ماتش اهلي والزمالك، الاهلي كسب 2-0، كان مم. مؤمن زكريا وربنا يشفيه طبعا، يا رب. واجاي لما كابتن مع شباب قال اجاي منك اجاي. هو ده كان اول يوم ليا مم. في كاريري في الصحافه الرياضيه بشكل احترافي بقى في مكان يعني. مع نهايه الدور الاول في افريقيا في تقريبا يوم 12 13 يناير بعد ما اتعينت ب3 اسابيع بالظبط، قالوا لي انت معانا خلاص. الموضوع وصل ان انا نهائي افريقيا اللي هو اخر شهر في اول فبراير 2017. الوطن كان عامل 10 صفحات رياضه، مم. انا كان ليا فيهم لوحدي 7 صفحات ونص. يا ما شاء الله. ان انا كانش ينفع. انا حسيت في اول اسبوعين ان انت لا انت رايح في اتجاه غلط، مش عشان انا غلط، عشان الناس مش فاهمه انا بعمل ايه، او مش فاهمه نقص فهم منهم عشان ما ابقاش بغلط في حد. ايوه. قصدي هم احنا مش مستوعبين مع بعض الامور ماشيه ازاي. فقررت ان انا ادوس على نفسي جدا عشان اثبت ان لا ما فيش حاجه اسمها لا ضياء مش اقل من حد، ضياء مم. مش قليل على المكان، ممكن احنا مش قادرين نتفاهم مع بعض لسه بس لا انا تمام. بعد 3 شهور و21 يوم بالظبط من وجودي في الوطن كان اول يوم ليا في جول دوت كوم. مم. نقله انا ما توقعتهاش في الوقت الصغير ده. موقع موجود في انجلترا، 28 فيرجن في العالم، انا شغال على 3 منهم، مش لوحدي طبعا، قصدي جزء من 3 مم. منهم. فنقله كبيره قوي ما توقعتهاش في خلال فتره قليله. الحمد لله رحت جول، اشتغلت في جول في كل شيء تقريبا، من ان انا محرر عادي لان انا ماسك تيم صغير، قسم في الموقع، هم كانوا مقسمين الدوريات اقسام، قسم انجليزي، قسم الاسباني، قسم الايطالي. مسكت القسم الانجليزي مم. وبعد كده مسكت الكونتنت كله. مسكت جزء في الاس او، مسكت تيم الفيتشرز، تيم الكرييتيف تيم، اللي هو ده حاجه انا يعني اخترعتها وانا هناك، اللي هو الناس اللي قادره تطلع افكار مختلفه، الفيتشرز مش بس لمجرد احنا بنكتب اخبار. مم. لحد ما بقيت نائب رئيس تحرير في اخر سنه ونص تقريبا في المكان. الفتره دي كان في حاجات كتير قوي، كان في ابس اند داونز كتير، كان في ناس كتير موجوده، ناس كتير الحمد لله الواحد اعلمها شويه، ناس اتعلمت منها. طبعا كان فيها مشاكل كتير، وكان في اشخاص اي شغل بيبقى فيه مشاكل. بالظبط كده ودي حاجه مهمه قوي. الناس فاكره ان انت رايح تشتغل في الكوره عشان تقضي وقت لطيف وبتاع، لا ده مش موجود خالص. مم. وفي اوقات انت الناس بتبقى في العيد وبتعيد وانت شغال، الناس في اجازه وانت شغال، الناس بتعمل اي حاجه في الدنيا وانت شغال. طب انا هاجي لك في الحته دي بالذات في وقت من الاوقات، ان انا هسالك على السوشيال لايف، يعني حياتك اللي هي بقى بعيدا عن الشغل والدعك بتاع الشغل دوت، ازاي البالانس؟ بس دي هنجي لها في وقت تاني. انا بس بقول لك يعني بشكل عام كده. اه. آم، الناس بتركز بتتفرج وبتستمتع بالماتش، انت كتير ما بتستمتعش بالماتش زي مم. الناس. دي حاجه برضو مش سهله خالص. بس اتعلمت في جول كتير ان انت ازاي بتتعامل مع نتورك، مش بس بتتعامل مع اطار ناس حواليك، بتتعامل مع نتورك كبيره، ازاي بتتعامل مع ناس اونلاين، انت بتشتغل مش شايف الناس اللي شغال معاها. مم. بتنزلوا وبتقابلوا الناس اللي موجوده في مصر، بس في ناس مش في مصر، في ناس انت ما بتقابلهاش اصلا، في ناس مش سويه على الاطلاق، في ناس بتحبك وشايفك حاجه كبيره، فلو انت قلت لهم اي حاجه هيعملوها وهيدوسوا في الشغل معاك. ازاي تدير تيم، ازاي تتعامل مع نسخ تانية، تهندل انترفيوز او حاجات مع نسخ تانية، حاجات كلها خبرات كبيره الواحد اتعلمها الحمد لله. في الوقت ده كان عندي شويه مشاكل كده، فكنت شغال اكتر من شغلانه ما بين حاجات بقى سوشيال ميديا. كان في موقع اسمه ولاد البلد، في ناس كانت جميله جدا، ماجد ومحمد محسن ومؤمن عبد الكريم، اشتغلنا مع بعض سوشيال ميديا. كان شغال على الدرجه الثانيه، كنت انا ماسك تيم السوشيال ميديا هناك. اشتغلت سوشيال ميديا في جول نفسه اصلا، اشتغلت في ابلكيشن اسمه سكوبر لكتابه الاخبار. ده كنت انا اللي عايز كده، انا كنت عايز اتعلم، كنت حاسس ان انا قصه ان انا اكتب خبر على ابلكيشن دي حاجه ناقصاني. مم. الخبر اللي هو ماكسيموم بقى 120 كلمه 130 كلمه، ان انت عايز تلم الاحداث كلها في عدد قليل من الكلمات. فانا كنت مقرر اخد الخبره دي. انا كان هدفي قبل ما انتقل لقصه الفيديو ان انا ابقى قادر اعمل اي حاجه لها علاقه بالصحافه، اعرف اكتب خبر، اعرف اكتب فيتشر، اعمل انترفيو، اكتب في جورنان، اكتب في ابلكيشن صغير، اكتب في اي حاجه، اكتب بالعربي اكتب بالانجلش.
كل ما فالميكس اللي انت يتعلق دخلت فيه ده علمك كل ده. بالظبط. سكوبر كمان كان في حد محمد جوده، يعني واحد من اكتر الناس المحترمه اللي انا اشتغلت معاها في حياتي. جوده شغال في كيجامي دلوقتي في اكونتس الانديه الاوروبيه. والحمد لله قعدت في جول 4 سنين تقريبا، وبعد جول رحت في الجول. مم. انا في الجول اشتغلت سنتين تقريبا في الجول. في الجول بيئه مختلفه تماما وناس مختلفه تماما. تيم فعلا تقدر تقول ان هو تيم متكامل في كل شيء. مم. يمكن انا في ناس عظيمه هناك انا ما لحقتهاش. انا لحقت عز لفتره قصيره، لحقت امير عبد الحليم لفتره قصيره، لحقت وزه فابريجاس معتز السيد، وده اعتقد انه واحد من اشطر الصحفيين اللي ممكن تقابلهم في حياتك ان لم يكن الاشطر. مم. بس طبعا لحقت بقى فوزي، ولحقت فادي اشرف، ولحقت عمرو وسمير ورامي، وناس فعلا تيم انت تحب تشتغل وهو موجود وانت موجود معاه. الناس عباره عن اسره حرفيا بمعنى الكلمه. مم. لو انت عندك اي شيء في اي وقت الناس هتسندك، لو انت عندك اي حاجه الناس تقف جنبك، لان في المقابل انت بتدخل الشيفت مسلم نفسك اسير حرفيا. انت بتدخل الشيفت بالذات شيفت النايت، يعني انت بتدخل اسير بمعنى الكلمه. مم. احداث الكره المصريه كلها ما بين ايديك طبعا، مع تخطيط الشغل العالمي. انا ما كنتش اشتغلت خالص في قصه ان انا ابقى صحفي في باخد خبر من مصدر اعدله اشوف ايه ينفع ينزل ايه ما ينفعش ينزل. التعامل في جول.com كان اسهل بكتير. انت بتتكلم على كره اوروبيه، بتتعامل مع الدوري السعودي، برضو ما كانش ليك مش هنقول خبر في الجول الاهلي قد يحسم صفقه انتقال امام عاشور. ده خبر مرعب ان انت لو قلت فيه غلطه انت الكلمه منك بتقلب مصر. مم. وانا كان الاول طبعا ما كانش عندي الخبره دي، وقعت في غلطه مش كبيره بس كانت غلطه، وكانت عملت مشكله على السوشيال ميديا مش كبيره برضو، بس بسبب ان انت ما قدرتش الخبر بشكل صح فحطيت كلمه زياده. اكتشفت بعدها ان في الجول لما بيقول اي كلمه في اي حته هي قادره تقلب الوسط الرياضي في مصر كله. مم. كله فعلا بمعنى الكلمه، وحاجات كتير قوي في الجول بيعملها مصر كلها بتمشي وراه بعدها. وده هو اللي مخلي في الجول قيمه كبيره جدا، وده اللي مخلي العيون دايما على في الجول. ولما انت تروح تقعد في وسط الناس دي هتكتشف هم ليه كده، لان هم كلهم عايزين يشتغلوا، كلهم شايفين المكان ده حاجه كبيره، كلهم بيحبوا بعض كاشخاص، فكلهم عايزين ينجحوا بعض كاشخاص. وده شيء نادر جدا كنت جدا. لسه هقولها، ده البيئه دي مش موجوده، دي بيئه نادره. شيء نادر جدا جدا مم. جدا. عشان كده لما جيت سيب في الجول انا ما قدرتش ما امسك دموعي وانا ماشي، لان فعلا الناس دي هم اصحابي من قبل كده. يعني محمد سمير واسلام كولومبيا دي مثلا اشتغلت معاها مثلا 5 و6 سنين قبل كده. اسلام كولومبيا احنا اشتغلنا مع بعض في كل مكان حرفيا احنا كنا موجودين فيه. اسلام مم. واحد من الناس اللي انا فعلا بقدرها جدا جدا جدا. اسلام انا لما رحت كايرو ستاديوم كان هو تيم ليدر التيم العالمي اللي انا اشتغلت معاه فيه. بعد كده انا رحت الوطن، هو راح الوطن وانا رحت وراه. انا رحت جول وهو راح ورايا، هو راح في الجول وانا رحت وراه. فانا واسلام اشتغلنا مع بعض في كل حته تقريبا. بتفكرني بيماني ونجيب. بالظبط. اسلام حبيبي جدا وشخص مجتهد جدا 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 لاقصى درجه ممكن تتخيلها يعني. سمير اشتغلت معاه قبل كده، فوزي وفادي وعمرو احنا اصحاب من قبل كده اصلا، رامي. فالناس كلها انا عارفهم من قبل كده، قعدنا على القهوه كذا مره قبل كده. مم. بس في الشغل فعلا الموضوع مختلف تماما، وانا فعلا الناس دي ليها مكانه عمرها ما تتغير في قلبي. وبعد كده بقى رحت 365 سكورز. كان هدفي من القصه دي ان انا شايف ان الانتقال للفيديو جاي. يعني الناس هتبدا تتحول من صحافه زي ما تحولنا من الورقيه الى مواقع الانترنت، هنتحول قريبا من مواقع الانترنت الكتابه الى الفيديوز، وده بدا يحصل. الناس اصلا ما بقاش عندها وقت ان هي تقرا بالظبط. ولا خلق. ناس اديني الخبر بسرعه كده اهوت سمعهولي. وممكن لو عندك في النص تضحكني ضحكني. ناس اصلا كتير جدا بتقول لي، حتى انا كده كمان ستريت قناه يوتيوب هنتكلم عنها بعدين يعني، بس ناس كتير قوي بتقول لي انا بسمعك وانا ماشي. ايوه يبقى معلم انا بعمل فيديو انت مش شايفني ليه؟ فالناس بتبقى عايزه تسمع الحاجه وهي في يومها. صح. طبعا احنا الحياه بقت اسرع بكتير من قبل كده يعني. فاخدت القرار ده على الاساس ده. و 365 سكورز كمان لسه كانوا بيبداوا تيم الميديا، ما كانش فيه حاجه كبيره خالص، هم كان حاجات صغيره بيعملوها. فالحمد لله الموضوع هو احنا داخلين في كذا شهر التيم وصل 15 واحد تقريبا. حلو قوي. بنعمل فيديوز قصيره وفيديوز طويله، حاجات سكريبت فويس اوفر، حاجات مونتاج كرتون، حاجات بتتحرك، ناس بتتكلم في فيديوهات قصيره وطويله، ماتشات دوري اسباني، دوري انجليزي، دوري سعودي. فعندنا حاجات كتيره نتكلم فيها يعني. فالحمد لله اديني شغال اهو، بحاول بحب انا عندي دايما حب ان انا ابني شيء. ده شيء كبير جدا بالنسبه لي، ان انا ابقى بنيت حاجه لحد ما توصل تبقى هي كبيره والناس اللي معايا تكبر. انا دايما ما ببقاش مهتم بس بنفسي، ودي حاجه اتعلمتها من زمان،
ان ما ينفعش تبقى انت مهتم بنفسك بس، لازم تهتم كمان باللي معاك. نجاح الناس اللي معاك او نجاح الناس اللي حواليك عمره ما هياخد من نجاحك خالص، هو بالعكس هو هيضيف لك. لما يبقى مثلا محمود معاه في التيم بتاعه فلان وفلان وفلان، الثلاثه دول بعد كده راحوا اشتغل، اللي اشتغل في اس اس سي، واللي اشتغل في بي سبورت مثلا، واللي اشتغل في الجول، مم. ايا كان ايه الاماكن يعني، هيتقال ان ده الشخص ده شاطر، ده جاي منين، ده جاي من كذا كذا، ده اللي كان ماسكه ضياء، فلما هو يتسال عن ضياء هيقول كلام كويس. مم. فهي سيره بتفضل وبتفضل تلف دايما. فانا مقتنع دايما ان نجاح الناس اللي حواليك واللي معاك سواء تحت ايديك قصدي او الناس زمايلك، هو هينجحك معاهم، مش هيقلل بالظبط منك بالظبط. خالص. فدايما انا بحب ده جدا، وده واحد من اكتر الحاجات اللي بحس ان انا راضي عن نفسي، ان حد اشوفه انا اديت له حاجه وهو فعلا هيتعلمها ونجح بيها. مم. بحس ان انا راضي جدا جدا عن نفسي. بس لا ده المبادئ اللي موجوده ديت هي ديت. بص، انا لما بستضيف حد هنا هو نشكر ربنا بيكون حد ناجح، انا بلاقي عنده المبادئ دي برضو. وعايز اقول لك ان هو بيبقى عدى على نفس الاماكن اللي انت بتتكلم عنها او على اجزاء حتى منها، ودايما عنده بيبقى فيه الشكر للناس اللي ساعدته، الشكر اللي حواليه. طبعا طبعا. بص انا ما عمرو فكري، احمد يماني بالمناسبه انا بتكلم معاه اقل من عمرو فكري بكتير. يماني بنشوفه اقل من عمرو، يعني ممكن اشوف يماني مره كل سنتين ونص. مم. انا بشوف يماني في التلفزيون اسهل بكتير، هو بيشوفني على يوتيوب اسهل بكتير، فبنتقابل فاهم فيرتشوال كده من بعيد. بس انا عارف ان انا في اي وقت لو انا احتجت اي شيء في الكوكب وبعت اليماني هيرد عليا في نفس اليوم وهيقول لي انا هعمل لك كذا كذا كذا، ايوه هو اقدر جميل قوي. اساعدك بكذا كذا كذا. يماني في اي وقت بلاقيه باعت لي بيقول لي انت عملت كذا، خلي بالك من الحته دي، اصل انت لو عملت دي كده ممكن تبقى افضل ليك. هو الراجل يعني هو بيقول لي، كان قريب بيتكلم معايا بيقول لي انا ما بشجعش حد في الدوري الانجليزي ولا بشجع حد، انا بشجع محمود ضياء. فاللي انا بشوفك بتعمله لو شايف ان هو حاجه ممكن تتعدل هقول لك عدلها. فهو بالنسبه له قيمه كبيره جدا. عمرو طبعا انا بشوفه كتير وبنقعد مع بعض كتير، فدول بالنسبه لي هو يعني الاثنين ساهموا كتير قوي قوي في اللي انا وصلت له، سواء بطريق الصدفه، بطريق ان هم بيقدموا لي حاجات، بطريق المعرفه او المساعده او بايا كان ايه هو. مم. فلا ليهم فضل كبير جدا جدا يعني. الناس بتاعت في الجول، تيم في الجول كله، انا مؤمن ان الناس دي طورتني كتير جدا في السنتين اللي انا اشتغلتهم معاهم، رغم ان انا كنت اصلا رايح على بوزيشن، انا رايح نائب رئيس تحرير مش رايح على بوزيشن صغير. مم. بس فعلا حتى الناس اللي كانت معايا اتعلمت من كل ناس كتير جدا، قصه ان البيئه مختلفه خالص عن اي مكان انا اشتغلت فيه قبل مش كده. كده بيئه ديت ناجحه جدا بتطلع كمان نجاح من تحتها جدا. والناس اللي بتخرج من في الجول بتروح لاماكن مرعبه مم. سواء في مصر او بره مصر يعني. فالناس دي تستحق كل خير فعلا بكل امانه يعني. هناخد لنا فاصل كده لذيذ دلوقتي. بعد الفاصل بقى اللي احنا خدناه احكي لي الكونتنت عموما اذا كان بيتكتب اللي هو يعني مرئي او مكتوب او حاجه زي كده، ازاي بيتعمل؟ يعني انت عشان زي ما انت ما قلت من شويه، انا علشان اكتب خبر انا لازم اخد بالي من كل كلمه هتتكتب، لان الكلمه ممكن تعمل مشكله. بالظبط. فانت احكي لي ازاي بتعمل الكونتنت اللي موجود. بص خلينا نبدا الاول بالكونتنت المكتوب. بالظبط. لا خلينا نبدا بالكونتنت اللي ليه تبع بيه، مش حطها في الجول دي. ماشي. خلينا على جنب دلوقتي. خلينا الكونتنت ده هنتكلم فيه لان ده كونتنت كبير مش صغير، وتعبه كتير مش صغير. بالظبط. الكونتنت المكتوب انت محتاج دايما، خلينا لو هنتكلم على خبر، ففي خبر لو انت شغال في مكان زي في الجول مثلا، فانت عندك خبر من اتنين، يا خبر انت جاي لك بترجمه يعني خبر اوروبي، وده انت شايف فيه انت تقرا الخبر وتترجمه وتفهم المعلومه وتكتبها بطريقتك. اوقات الغلط فيه بيبقى مقبول او بيعدي، لان انت بتقدر تراجع وتتراجع الكلام ده بسرعه، لان برضو تمام في النهايه ده اوروبا وانت في مصر فهتعدي. هيتسف عليك لو انت نزلت غلط على السوشيال ميديا، بس مش بنفس القدر بتاع الخبر المصري. فتمام انت بتترجم وتبدا تاخد الخبر، بتكتب مقدمه فقرتين، وبعد كده تبدا تسرد الخبر سواء تصريح او حاجه، وتحط ختمه في النهايه وتمام. بالنسبه لنا مهم جدا ان التصريح ما يكونش فيه اي حاجه تغير المصطلح بتاعه، عشان دي تبقى مشكله كبيره، وان انت المقدمه والختمه ما يكونش مجرد ان انت بتحشي فقرات تدي الناس فيها معلومه. بعمل خبر عن برشلونه مثلا، فطبيعي تقول للناس الماتش بتاع برشلونه الاخير هم عملوا ايه، هيلعبوا مين الماتش الجاي، ترتيبهم كام في الدوري. ممكن يكون في ناس تايهه عن الكلام ده، تستفيد منك معلومه. هو هدف دايما ان انت مش داخل عشان تاخد كليك، لا خلي الناس تاخد هيديك الكليك اللي انت عايزه، بس تاخد منك معلومه، يمكن تفتح خبر تاني، لو خد منك معلومه هنا هيروح على معلومه تانية، التانية على التالتة، فهو هيستفيد معلومات وانت هتستفيد كليكات وهتستفيد تايم اون بيج على الويب سايت، وبالتالي انت بتستفيد، فيبقى المنفعه متبادله. هي في قصه التعامل في الكوره منفعه متبادله جدا يعني.
الخبر المصري الموضوع فيه بيبقى اهم بكتير. انت بتاخد الخبر من المراسل، لازم تشوف المراسل جايب الخبر كامل ولا لا، ليه زوايا تانية ولا لا. يعني خبر مثلا ما بين الاهلي والمحله مثلا، مم. فلازم تشوف رد ان مثلا الاهلي حسم صفقه اي حد، مثلا ايه، عبد الرحمن اجويرو من المحل، لازم نروح تشوف رد المحله ايه، هل فعلا المحله اتفق مع الاهلي؟ مم. رد وكيل الولد اللعيب، هل هو فعلا اتفق معاه ولا لا؟ هيبقى عندك الخبر متكامل. تعرف المراسل مين مصدره في الخبر ده، هل مم. المصدر ده هيقول الخبر على لسانه، يعني وقال امير توفيق لي في الجول، ولا قال مصدر في الاهلي في الجول. مم. تقدر انت تقول الصفقه اتحسمت ولا الاهلي قريب من حسم الصفقه. انت قلت الصفقه اتحسمت وما اتحسمتش، انت هتشيلها ايا مم. كان بقى السبب. عبد الرحمن هو بيمضي لقى القلم فاضي فما مضاش، ايا كان بقى السبب انت هتشيلها، مم. مالكش خلاص، مالكش دعوه. فتبقى هل الاهلي قريب من حسم الصفقه؟ حاجه مثلا فيها قضيه او فيها مشكله بين الاهلي والزمالك، لازم تجيب رد من الطرفين. اي شيء من الحاجات دي لازم تجيب رد من الاطراف، او يبقى عندك خبر متكامل، ما تنزلش حاجه ناقصه، وتبقى عارف تفاصيل القصه، كواليس القصه من وراها ايه، مم. عشان تدي ناس اولا المعلومه، وعشان تبقى انت وانت بتكتب الخبر واعي ايه اللي بيحصل. ما تحطش، لان زي ما قلنا الكلمه ممكن تعمل مشكله كبيره، فتبقى انت واعي بتفاصيل الخبر ده كله، الموضوع فيه ماشي ازاي. فانت محتاج تكون في قمه تركيزك وفي قمه وعيك باللي بيحصل حواليك، وفي قمه المتابعه كل يوم، لان الكره المصريه اي يوم اي وقت اي ممكن يحصل ساعه فيها اي اي حاجه. دقيقه في حاجات بالظبط. كتير بتحصل. وبعدين طبعا الكره المصريه ما بتشتغلش غير بعد الساعه 1. مم. الكره المصريه ميد نايت كلها، اي مم. مشكله ايوه بتحصل بعد صح. الساعه 1، فما ينفعش. خدت بالي انا من الموضوع لو ده. عملنا المشكله في وقت طبيعي زي الناس تاكل وشنا، لازم نتكلم كلنا متاخر قوي بقى. انا بقيت بنام فعلا عشان اصحى الصبحيه، اصحى اول حاجه اعملها اروح فاتح الموبايل، هي مين قال ايه بالليل وانا تابع نايم. بقى الكوارث اللي حصلت وانت نايم دي، فلازم تبقى انت بقى صاحي عشان تتابع الكوارث دي لايف. ده حقيقي. فدي اهم حاجه، مم. الناس تبقى عارفه ده جدا. لو انت بتكتب فيتشر، وده الشيء الممتع اكتر سواء فيما يتعلق بقى باي كوره ايا كانت، هو ان انت ازاي تدور على المعلومه. وده في حد ذاته ممتع جدا، ان انت بتعرف انت كضياء اللي بيكتب، بتعرف حاجه جديده جدا، معلومه انت ما كنتش عارفها، فده بيفيدك اولا، بيزود ثقافتك وبيزود معرفتك مم. بالكوره او باي شيء عموما. ده جزء رقم واحد والاهم بالنسبه لي. الجزء التاني، انت ازاي تصيغ المعلومه دي عشان تنقلها للناس بشكل لطيف هم يحبوا، ازاي ترتب افكارك. الفيتشر عشان يتكتب انت محتاج تكون مرتب افكار، مرتب عناصر أسأل. وعناوين رئيسيه. اسال يعني ايه فيتشر؟ تقرير، يعني انت كاتب مثلا عن الفرق بين العشب الصناعي والعشب الطبيعي في الإصابات مم. مثلا، مساوئ تطبيق تقنية الفيديو، أي حاجة بقى شبه كده. اوكي، فيتشر يعني تقرير عن حاجه معينه انت بالظبط. هتعملها. اوكي. لماذا تعاقد مانشستر سيتي مع ايرلينج هالاند رغم ان هو مثلا الموسم اللي قبله كان جايب 147 جول؟ انا قصدي ان هو المصطلح بالنسبه لي انا مش مجمعه، هو عباره عن اه ايه؟ اوكي. لا، هو كل ما هو ليس خبري، اوكي. هو اسمه ممكن يبقى اسمه تحقيق. لو انت بتحقق مثلا عن حاجه زي مثلا الاصابات في منتخب مصر مثلا، انا بديك امثله بحاجات انا انا عملتها فهي فاهم. حاضره في مخي يعني. فده بتبدا تدور على المعلومه اولا، وده في رأيي ممتع جدا، ازاي تربط التفاصيل ببعض. انا عموما في حياتي عاشق جدا لربط التفاصيل ببعض يعني. فتبدا تربط التفاصيل ببعض وتطلع منها حاجه تدي بيها الناس معلومه. الحاجه دي قد تحتاج تدعمها بكلام من حد، سواء بقى لو سواء مصري او اجنبي. يعني لو انت بتعمل مثلا تقرير عن العنصريه في روسيا، انا قبل كاس العالم 2018 عملت تحقيق كبير عن العنصريه في روسيا وازاي ممكن تاثر على الناس. مم. فتكلمت مع وزير سابق في روسيا، اتكلمت مع ناس عرب عايشين في روسيا، عرب، ناس عاديه مش علاقه بالكوره. اتكلمت مع ناس في منتخبات عشان يقولوا لي هم شايفين ايه. مم. فده بيبقى جميل جدا، بتضيف يعني بتثري اللي انت عامله بحاجه كويسه، وبتقدر تطلع للناس حاجه فعلا يحبوا يقروها. ساعتها لو انت قدرت تشده في الاول بالمقدمه ويفضل تسلسل احداثك ماشي، ممكن يقرا لك لحد 1500 2000 كلمه عادي جدا. مم. لو انت شديته في الاول وفضلت عرفت تشده بتسلسل القصه، وفي كل حاجه كده في النص تديله حاجه تشده، اللي هو تخليه لا، لو انت بدات تنام مني لا اصحى كده عشان لسه في جاي تاني حاجات مم. جايه كتير. مش دايما طبعا بتتوفق ان انت تعمل كده مع كل الناس، في ناس ما بيعجبهاش الطريقه دي، في ناس بتهرب من الاول يعني ما بتحبش تكمل ده، بس في ناس فعلا لو انت قدرت تشدها هتكملوا معاك للاخر خالص. وده اكتر جزء ممتع فيما يخص الكتابه. يعني ان انت تعمل محتوى مكتوب، مم. هو الفيتشر، ازاي تكتب تقرير، ازاي تعمل تحقيق وتدور ورا معلومه لحد ما توصل لها. ده شيء ممتع لاقصى درجه. ان انت، انا قررت اشوف مثلا ليه اكاديميات الكوره او الاكاديميات الشباب في المنطقه العربيه بدات تتطور واحده واحده. مم. ايه مصدر الكلام ده؟ فتقعد تدور وتجيب كلام من هنا وكلام من هنا لحد ما توصل مثلا ان نادي الشارقه في الامارات من كذا سنه كان عامل توأمه مع اياكس.
واياكس ظبط له الاكاديميه بتاعته، من هنا كانت البدايه مثلا. مم. دي كويسه جدا. تبدا تكلم حد في الشارقه، تبدا تشوف حد في اكاديميه اياكس، تشوف الاكاديميات في الوطن العربي عامله ازاي، بره بيحسنوا بتاع الاكاديميه بتاعتهم ازاي. بالتدريج لما انت تبص حتى على المنتج النهائي، رغم ان ده ممكن ياخد تعب مثلا اسبوعين 3 شغل، بس في النهايه لما تبص على المنتج النهائي مم. هتحس ان لا دي حاجه احطها في السي في فعلا. انا عملت حاجه تقيله لازم تتحط في السي في. هحس ان انا فخور وانا بوريها لاي حد. انت ممكن تكتب في حياتك 10,000 خبر، ولا واحد فيهم اصلا هتبقى مهتم انت بيه. مم. ده اسمه الديرتي ورك في شغلنا، ان انت لازم يبقى في اخبار، لازم يبقى في كونتنت ناس تقراه. مم. بس في حاجات التانية دي هي الحاجات اللي انت تحطها في السي في. حاجات لما حد يقول لك انت كتبت ايه في اخر كذا سنه، طلع له الحاجات دي. مش طلع له خبر عن انتقال لويس سواريز الى برشلونه مثلا، هتطلع له فيتشرز انت كاتبها، هتطلع له تحقيقات انت عاملها، حاجه انت وصلت فيها المعلومه بشكل لطيف مكتوب، مقال عاطفي عن حد انت بتحبه، عن لاعب انت بتحبه. دي حاجات تحب توريها للناس. هي دي الحاجات اللي بتعيش من الاخر يعني. مم. يعني احنا بنتكلم ان في حاجات ممكن تبقى اسبوعين و3 تعب، بتدور وبتنخور حوالين الحاجه عشان تطلع في الاخر هتتقري في 5 دقايق مثلا 10 مثلا، دقايق صح؟ ربع ساعه كتير قوي يعني. عشان فاهم؟ أصل هو الناس بتقعد تقرا الحاجه دي وبعد كده ايه يعني جبتها منين دي؟ في ناس كتير قوي جاب منين الكلام ده يعني؟ فاللي هو ايه يعني، مثلا انا اعرف حد شادي حبشي، هو بيوثق الحاجات اللي حصلت. هو لا، هو من كتر ما هو ما مش عايز حد يقول له جبت منين، هو بيحط الحاجه اللي جاب منها على طول. طبعا على فكره، طبعا لما بنتكلم عن الفيديوز، اي حاجه انت بتجيبها لازم تقول مصدرها. انا حتى وانت بتكتب حاجه لازم تقول ايه مصدرها. لان لو انت مش انت اللي يعني لو انا مش مكلم مثلا دكتور محمد ابو العلا في منتخب مصر عشان اعرف منه سبب اصابه لعيبه في منتخب مصر، مم. فلما اخد المعلومه دي بكتب ايه؟ قال محمد ابو العلا في الجول. ده المصدر. لو انا جايب المعلومه مثلا بتاعه الاكاديميات دي من موقع 442 مثلا، لازم اكتب ان المصدر 442. مم. لازم، ما ينفعش لو انت عملت غير كده فانت تبقى في نظر انا على الاقل سارق. انت سارق الكلام بالظبط، ده صح. على الاقل في نظر انا يعني. فده كمان قصه التعامل، الشغل على الارض كمان ممتعه جدا. التعامل يعني انا اكتر شهر استمتعت بيه بالشغل في حياتي هو افريقيا 2019 اللي كانت موجوده هنا في مصر. انا كنت بدات اكلم الميديا اوفيسرز بتوع المنتخبات من شهر 3 تقريبا، من يوم ما مصر خدت البطوله، وانا بدات اكلم الناس دي عشان هم يجوا اكون انا اوريدي مظبط معاهم قبل ما الناس تبدا تنطلق عليهم، ابقى انا خلصت شغلي. فانا اوريدي كنت عملت انترفيو مع ويلفريد انديدي اللي كان في ليستر سيتي، مع توماس بارتي اتلتيكو مدريد اللي في ارسنال دلوقتي، مع مين تاني، مع اليو سيسي مدرب السنغال، مع ناس كتير حتى بنسى، نبي كيتا ليفربول، مع ناس، مع اعداد كبيره جدا، مع كان في وانياما كان بيلعب في توتنهام. كان اكتر مثلا من 15 20 انترفيو، اغلبهم خلص قبل. وكان اوديون ايجالو كان بيلعب في مانشستر يونايتد، وكان ايوبي بيلعب في ارسنال. كل دول اغلبهم خلص قبل ما البطوله تبدا، لان انا كنت عارف ان لما البطوله تبدا الموضوع هيبقى صعب. وبالتالي انا كنت مظبط مع الناس دي من قبلها ان هم اول ما يجوا هروح لهم. رحت لنديدي في اسماعيليه، ورحت لنبي كيتا في اسكندريه عشان ابقى مهندل الكلام ده. فشغل الشهر بتاعك كاس العالم افريقيا 2019 ده كان امتع شهر في حياتي. انت بتنزل تشتغل على الارض، بتعمل شغل على الارض، بتكلم الناس دي على الارض، بتعمل معاهم انترفيوز. كمان انا كنت في جول دوت كوم، فدي نتورك كبيره. فانا جايب له انترفيو من لاعب في ليستر سيتي، لاعب في ليفربول، في ارسنال، في مانشستر يونايتد، او سوري كان ايجالو كانش في مانشستر، كان في واتفورد تقريبا، كانش لسه جه مانشستر. فكل الحاجات دي كانت تبقى جميله، فبتلاقي اسمك بينتشر في 5 6 7 لغات تانيين. لا ممتع قوي اللي انت جدا بتقوله ده ممتع جدا جدا. انا نفسي، انا يعني هنتكلم في ده قدام في قصه الاحلام يعني، بس انا فعلا ده ممتع جدا بالنسبه لي لاقصى درجه. انا عامل انترفيو، انا مثلا اول انترفيو عملته مع انا لاعب، مبتسم وانت بتتكلم يعني، انا حاسس ان انا مستمتع وانت بتحكي القصه. انا مبسوط جدا. دي فعلا يعني انا الفتره دي فعلا انا نفسي ارجع لها تاني. دي كانت بيك قمه انبساطي وانا شغال في المجال ده اللي انا عايز اعمله فعلا. انا اول انترفيو عملته مع لاعب بره مصر عموما كان لويس ناني ده. انا كنت وانا عيل صغير بتفرج في التلفزيون، أيوة. بعد قدامه اتفرج في التلفزيون. فانا بكلمه عن ذكرياته مع مانشستر اللي هي ذكريات انا الخاصه اصلا. ما كانش قدامي للاسف، كان انترفيو اونلاين. بس انت سائل لويس ناني، واحد من نجوم النادي اللي انت بتشجعه، 25 سؤال بيجاوبك عليهم كاجوالي كده اصلا. ده في حد ذاته لو سالتني عليه من 3 4 سنين قبلها هقول لك يا عم انت جاي تهرج بس لا، متعه كبيره جدا جدا. وبعدين عامل انترفيو مع الحاج ضيوف، اللي هو اول خناقه في البيت ما بيني وما بين امي وانا صغير كانت ان انا عايز اصبغ شعري لون شعر الحاج ضيوف في 2002. فانا بقى معايا انترفيو كاجوال كده. اليو سيسي كابتن المنتخب اللي انا اصلا كنت مرتبط بيه بشكل مرعب وانا صغير، قاعد قدامي وش لوش وانا بكلمه وهو بيجاوبني.
وفي اخر الانترفيو قلت له انت واحد من الناس ابطال طفولتي. فلا حاجات انا لما بفتكرها، وانا للاسف عندي مشكله كبيره ان انا ما ببصش ورايا. إمم. مش ببص ورايا يعني انا ببكي على الماضي، لا ابص ورايا عشان اعرف انا كنت فين ووصلت فين. فلا دي حاجات بتخليني اقول لا انا تمام، انا تمام جدا أنا يعني. مستمتع، والخطوة اللي أنا خدتها بتاعة هندسة دي وسِبتها دي كانت خطوة كويسة إن أنا عملت كده. بالظبط، انا رديت على كل حد كان شايف ان انا خدت قرار غلط. الحمد لله بعد انا من 2016 يعني 7 سنين، بعد إمم. 7 سنين الحمد لله اثبتت للكل ان انا قادر اعمل اللي أنا بعمله ده. في حاجات لسه ما انا لسه في زون ان انا لسه فيها ميديوكر، لسه ما خدتش الابجريد اللي انا عايزه فيما يخص الفيديوز يعني. إمم. بس لا انا نجحت في حاجات كتير تانية الحمد لله. الحمد لله. واجهت الضغوطات دي إزاي بقى؟ عشان ده سؤال مهم جدًا، لإن أنا دايمًا باواجه الضغوطات دي، وأنا صراحة مش هاكدب، أنا ما باقدرش أستحمل الضغوطات دي. يعني لمّا باحبط مثلًا، أو ييجي حواليّا الناس بالنظرة بتاعتهم ديّة، اللي هي بتاعة إيه يا عم اللي أنت بتعمله ده يا عم؟ سايب الشغل بتاعك التاني وجاي تعمل لنا فيديوهات هنا أهوّة، إيه يا عم اللي أنت بتعمله ده؟ أكيد النظرة ديّة جات لك من الناس اللي حواليك، وأكيد اتقال لك فكرة أنت ليه هتعمل كده؟ أنت بتعمل كده ليه؟ بص انا هحكي لك كده كام حاجه. اولا بالنسبه لعيلتي، كان في ضغوطات كتير جدا لفتره مش قليله. صحابي اغلبهم اللي كان مقتنع باللي انا بعمله كمل صاحبي، إمم. واللي ما كانش مقتنع انا لا يا جماعه انا مش هقبل باي شيء سلبي دلوقتي خالص. إمم. انا كفايه، انا اصلا ال4 شهور بتوع الوطن دول كان حرفيا مرتبي بيكفيني اروح الشغل واجي من الشغل واكل بره الشغل يعني في الشغل مرتين في الاسبوع إمم. بس. فانا مش قابل اي ضغط بجنيه وربع كمان خلاص. فلو انت معايا اهلا وسهلا، لو انت مش معايا ابعد، أوكي. لان انا مش هقدر استحمل ده. لما الضغط زاد في البيت، انا كده كده اوريدي كنت بشتغل كتير، فكنت برجع البيت وهم نايمين، فتمام اوكي إمم. لحد ما الدنيا تهدى شويه، ولا هم كده كده هيشوفوني هنجح فالدنيا هتهدى. ده كان ثقتي. وانا كمان لما بتحط في الزون دي بجز اكتر. إمم. يعني لو انا بشتغل ساعه هشتغل ساعتين، انا مش هفشل. مش هحب اشوف نظره الناس، حتى وان كان الناس دي عيلتي او صحابي او اي حد في الكوكب، ان احنا كنا صح. لا انا اللي صح. إمم. انا دايما عندي ايمان ده ان انا ببذل كل حاجه ممكن تتبذل في الشغل. انا ممكن اعمل اي شيء في الدنيا عشان انا انجح والمكان اللي فيه ينجح. ممكن اضحي باي حاجه تانية في الدنيا عادي جدا، ما عنديش مشكله. اوقات ده بيكون غلط بزياده، انا مش هنكر ده جدا يعني. إمم. بس انا عندي دي بشكل كبير قوي، انا بحب ده يبقى موجود. الحمد لله. ما بعد 3 شهور بتوع الوطن، هم دول كانوا اصعب 3 شهور، 3 شهور 21 يوم بالظبط، دول كانوا صعبين جدا. في وقت منهم كمان كان في شركه ما عامله استضافه للاعب ما في مانشستر يونايتد سابق، يعني واحد من اساطير مانشستر يونايتد. إمم. وطلبت منهم ان انا اسجل مع اللعيب ده لمده 5 دقائق، وهم رفضوا بشكل قاطع جدا، اللي هو بلهجه انت مين. إمم. انا مش ناسي الموقف ده وعمري ما هنساه، لحد ما الشركه دي نفسها بعد سنين هتيجي تقول لي احنا عاملين كذا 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 وعايزينك معانا تقدم الضيف اللي جاي، فانا هقول لهم لا. انا عمري ما هنسى الموقف ده خالص. انا شخص في الحاجات دي ما بنساش خالص، ما بنساش الحلو ولا بنسى الوحش. إمم. فبعد الوطن الدنيا بقت اهدى للامانه. اهدى لان انا اولا بقيت شغال في مكان اكبر، ده رقم واحد. كان جول اول سنتين في جول كنا في شركه، ما كناش اونلاين، فكان في مكان كبير انا بروح اشتغل فيه. بدات اطلع تلفزيون. إمم. بالمناسبه اول طلعه على التلفزيون كان برضه بسبب يماني. يماني كلمني قال لي بص انا كان جاي لي كذا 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 كذا، وانا كان حاجه عن تصفيات اسيا. قال لي انا مسافر مع عيلتي ومش فايق اذاكر تصفيات اسيا اصلا، فهل انت كنا في عيد، هل انت سافرت ولا لا؟ قلت له لا ما سافرتش انا قاعد في البيت. قال لي طب عندك ساعات تذاكر وتطلع؟ قلت له تعالى ذاكر ونطلع مش هخسر حاجه. فذاكرت وطلعت. كانت اول مره ليا في التلفزيون خالص في 2017. إمم. بشويه بشويه بدات كل سنه كنت بطلع مره، سنتين بطلع مره. وقت افريقيا طلعت كذا مره، وقت كاس العالم اللي فات طلعت كتير. فبدا بقى بالتدريج الموضوع يبقى فيه حاجات بتثبت شويه بتقلل شويه. انا كده كده ما عنديش مشكله، انا وانس ان حد طلبني في اي حاجه انا تمام، ما إمم. بيفرقش معايا يعني. فبعد كده الدنيا بقت اهدى للامانه شويه يعني. زاد بقى فيها ضغط الشغل نفسه، انت بتشتغل ازاي وبتعمل اللي انت بتعمله ده ازاي. بتاخد وقت قد ايه عشان تشتغل، بتاخد وقت قد ايه عشان تريح. دي بقى الضغط اللي مفيش منه مفر، إمم. ان انت بتشتغل وقت طويل قوي. وانا بحب شغلي جدا ومهتم بشغلي جدا، مع ان انت كان عندك شويه مشاكل تانية او شويه ارتباطات تانية، فكنت لازم تشتغل اكتر من حاجه عشان تخلص الالتزامات اللي عليك. إمم.
فدي كانت بقى واخده الجهد ده قمه التعب، ان انا شغال كل يوم لفتره طويله جدا من الوقت طول الاسبوع. فحاجات كتير اتاثرت يعني. تعرف تعمل ازاي بالانس ما بين ضغطة الشغل الفظيعة ديت وبين حياتك العادية؟ يعني فقدت قد ايه من اصحابك في الوقت ده؟ بص، علاقتي اتاثرت بناس كتير طبعا، وده غصب عني. انا هنتكلم في حاجات زي دي قدام يعني في قصه الاحلام والكلام ده، بس انا بحب شغلي جدا. عندي مشاكل كتير فيه وعندي حاجات بتضايقني فيه، بس في النهايه انا بحب جدا اللي انا بعمله. بحب جدا كوره وشغل الكوره، وان انا ازاي اقدر اطلع حاجه تاخد تسقيف الناس، سواء بقى على سكيل صغير على سكيل اكبر، ايا كان ايه هو. انا ازاي ناجح، ازاي المكان اللي انا فيه بكبره واحده واحده، زي الناس اللي معانا بكبرها. ده شيء بالنسبه لي عظيم جدا، ومؤمن دايما ان ربنا ما بينساش الحاجات دي خالص. ده حقيقي. يعني خليني احكي لك كده كام موقف سريع جدا. انا من فتره كنت طالع مع محمود مهدي وعز في حلقه من حلقات دور 16 عن الكوره. فهو مهدي كان مكلمني قبلها باسبوع، قال لي احنا محتاجينك يوم كذا الساعه كذا، قلت له تمام عينيا. ومهدي صديق عزيز جدا واخ كبير يعني، فعلا شخص محترم لاقصى درجه يعني. وعز مش هتكلم عنه، عز كان مديري يعني. مش هتكلم عن عز، عز كان مديري وحبيبي يعني. وفي نفس الوقت كلمني حد من اعداد برنامج ما، مش عايز اقوله عشان ما يبقاش بس القصه تتعرف انا بتكلم عن ايه يعني. ففي حد كان معايا في الشغل قال لي انت لازم تروح الاثنين كانوا في نفس اليوم، واحد في اكتوبر والتاني في رحاب، فالمسافه بعيده، وانا محتاج ابقى فعلا بجري وانا شغال الحاجه الاولانيه عشان اجري الحق الثانيه. فانا قلت لا، انا مش هعمل كده. طب ليه؟ طب ما دي فرصه، تمام، فرصه هتيجي بعدين، بس يمكن لما انا اسيب القصه دي حد تاني ياخدها يكون محتاجها الفرصه دي، وتساعده وتحسنه نفسيا، او يكون هو محتاجها، او يظهر للناس، او حد يكتشف، ايا كان بقى ايه النتيجه. انا مش مهتم، بس قصدي ان انا اسيب القصه دي لحد غيري. قليلين على فكره اللي بيفكروا بالطريقه دي. وفعلا هقول لك بس انا ليه بقيت بفكر كده على مواقف قبل كده يعني انا بحكي لك ده اخر موقف، في حاجات قبله. وفعلا لما ده حصل بالليل، في شخص انا بحبه جدا، عزيز، عمرنا ما اتقابلنا في حياتنا بالمناسبه، بس شخص عزيز عليا جدا، كتب ان هو كان اول مره يظهر في حاجه، وان الحاجه دي استضافوا فيها، وان هو عمل حلقه كويسه، وان هو سعيد جدا بردود الافعال، وان هو قدم حلقه ممتازه وبتاع. ده اللي طلع مكاني في الموضوع ده. انا كان الشانل بتاعتي على اليوتيوب بتجيب 8000 فيو، 10 13، ما بين 8 و13 ماكسيمم. بعد الحلقه، بعد اللي انا عملته ده بيومين، الفيديوهات اللي انا عملتها 15 20، اخر فيديو قبل الموسم ما يبدا جايب 45000 فيو، ما شاء الله، تريبل اللي انا كنت بجيبه. بس انا مؤمن ان ده بس عشان قررت اسيب الفرصه دي لحد تاني يمكن يكون محتاجها. بس انا جات لي فترات كنت في فتره صعبه جدا جدا، وبفكر افكار سيئه جدا في حياتي، وكنت ببقى ماشي في الشارع فعلا انا مش عارف انا رايح فين، مش عارف انا هعمل ايه. مش عشان انا فاشل في شغلي خالص، شغلي ماشي زي الفل الحمد لله، بس في حاجات تانية كتير مؤثره عليا بره نطاق الشغل. احنا شغلنا، خلينا اديك بس مثال واقعي عشان تعرف ربنا بيسبب الاسباب دي ازاي. انا شغلنا، انا بنزل من الشغل عندي اوبشن من 3، يا اما بروح اركب المترو لو انا قادر، لو انا مش قادر بركب سكوتر او عربيه اوبر يعني. فانا اليوم ده كنت محتاج اوصل بسرعه، انا بحب السكوتر ده لان هو بينجز جدا، وطبعا اقل في الفلوس بشكل محترم جدا. فانا يومها ما كانش معايا فكه خالص، سالت كل الشباب في المكتب ما حدش معاه فكه، فانا لازم انزل من المكان اللي انا فيه ده، همشي، مش هركب اوبر من عندها، همشي لنص الشارع للكشك عشان افك الفلوس وبعدين اركب اوبر. في الشارع ده انا ماشي، انا نازل من المكتب، انا شايف كل حاجه في الدنيا سودة، كل حاجه حرفيا سودة، انا مش طايق اي حاجه، مش قادر اعمل اي حاجه، عندي افكار سيئه جدا. فانا ماشي، في واحد جالي قال لي هو انت محمود ضياء؟ فقلت له اه. قال لي انا لما بشوفك في التلفزيون بفرح كانك اخويا، انا مش عايز منك حاجه غير انت تفضل تتكلم بنفس طريقه كلامك دي، ونحس ان احنا اصحاب. طول ما انا بشوفك بفتح اي فيديو بشوفك بحس ان احنا اصحاب، ربنا معاك. وسابني ومشي. يا نهار ابيض، ده رساله من عند ربنا على طول دي. بالظبط. اقول لك على موقف تاني. رمضان اللي فات كان عندي برضو حاجه مشابهه اللي انا بكلمك فيه ده، وكنت مقرر ان انا مش هنزل، مش هروح الشغل النهارده اصلا، لا مش هعمل اي حاجه. فكلمني واحد صاحبي قال لي احنا فطرانين هنفطر في كذا، فتيجي تعالى يعني في مكان، في مكتب بتاع 365 سكورز، قبل ما اروح لهم بقى بشكل رسمي يعني. كنت في اخر شهر مع في الجول، قصه الناس في الجول دي كانت مؤثره فيا جدا جدا، من ناحيه الناس والصحوبيه والقعده والبيئه وبتاع، كنت فعلا متضايق جدا، بس ما باليد حيله يعني.
فاليوم ده نزلت، كنا احنا ساعتها بنحضر لحاجه عايزين نعملها، فطار جماعي يعني. فقلت له طب بص، ما انا كده كده نزلت، انا هعدي على المطعم الفلاني، اجيب لنا منه فطار، اهو نبقى جربناه، لو تمام نبقى نروح نفطر فيه مع الشباب كله. مم. فانا بجيب الموضوع ده هناك، فواحد جالي قال لي بص، انا مش جاي اتصور معاك، ومش جاي اضايقك ولا جاي ازعجك وانت صايم، انا بس جاي اقول لك ان انا واصحابي كلنا في المانيا ما بنفوتلكش دقيقه، وعارفين انت بتتعب قد ايه عشان تعمل الفيديوهات دي، مم. وعارفين ان انت بتعاني كتير في حياتك، بس خليك مكمل وربنا يكرمك. وسابني ومشي. انا تحفة. مؤمن جدا تحفة. بان ده مش جاي صدفه، واللي حصل ده كله عمره ما كان صدفه. مم. ربنا عارف ان انا في وضع سيء جدا، فبيقرر ان هو يقول لي لا انت تمام، لا كمل. وده اللي بيخليني دايما عندي ايمان ان اي حاجه هتعدي. صح. انا عندي ايمان من زمان ان طالما انا قدرت اتجاوز اللي حصل في مذبحه بورسعيد 2012، فانا هقدر اتجاوز اي حاجه تانيه. مم. ده كان اصعب شيء انا عشته في حياتي، واعتقد انه مستحيل اعيش اصعب منه في حياتي. كنت حاضر الموضوع ده ولا اه. فعلا؟ أمم. طب ده احنا نفتح فيها دي. يعني بلاش بلاش خلاص، بلاش بلاش خلينا لا كده لا احسن. ماشي بلاش. فالحمد لله طالما عديت ده، يبقى حاجه في الدنيا تانية ممكن تعدي. مم. أم، حاجات كتير قوي حتى على تشانل في يوتيوب، انا ببقى الحمد لله بيجي لي كومنتس كتير كويسه الحمد لله، والناس كتير. انا هدفي دايما نوصل الناس ان احنا اصحاب، فهنتكلم في دي في يوتيوب يعني. بس قصدي ان انا دايما بيجي لي الكومنت المختلف لما انا ابقى في حاله سيئه. مم. كومنت اللي هو يقول لك انا عارف ان انت بتعمل كذا، وده واصلني كذا، وانا بحس ان انت كذا كذا، اللي هو حاجه مش بس حد بيقول لك انت تمام او انا حاسس، لا بيقول كومنت مختلف، هو بيوصل لك رساله. بس في ربنا الحقيقه، بيطبطب عليك. في الحقيقه مش هو اللي بيوصلها لك بالظبط، في الحقيقه مش هو اللي بيوصلها لك. فانا مؤمن بالحاجات دي قوي، ان انت اعمل اللي عليك جدا، وفي الاخر ربنا هيرضيك بحاجه ما. مش لازم تبقى فلوس، مش لازم تبقى بوزيشن او مركز، بيرضيك باي حاجه تانية. بالظبط، هو الناس في ناس كتيره برضو بتفتكر ان هو انا هترضى بفلوس. لا لا، مش مش لازم. يعني وعلى قدر كمان اللي انت بتعمله مع الناس ومع اللي حواليك، ربنا بيرضيك. صح. مش بس اجتهادك في شغلك، او ان انت بتدي كل حاجه لشغلك، لا، الناس اللي حواليك انت بتعاملهم ازاي، الناس اللي شغاله تحت ايدك انت بتشغلهم ازاي، مم. الناس اللي بتطلب مساعدتك انت بتعمل معاهم ايه. انا مؤمن ان قصه ان انا اساعد حد دي، هي مش لازم اقول لك واجب عليا عشان برضه ما ابقاش مكبر الموضوع قوي، بس صح. هو قصدي انها مش جميله. لان انا لو ما كانش عمل فكري يساعدني زمان، طبعا بعد ربنا وبعد اجتهادي، يعني مؤمن بالحاجتين دول جدا، ما كنتش هبقى وصلت اللي انا فيه دلوقتي. لان هو دعمني كتير جدا وانا في البدايه، وكان واثق فيا جدا وزقني وكان بيقعد معايا. فانا لازم اعمل ده مع الناس، مش عشان انا برد جميل حد، لا، بس عشان زي ما انا حد عمل معايا، فانا المفروض اعمل مع الناس. عشان ما ايه اللي هيحصل لما فلان يبقى ناجح او فلان يبقى ناجح، ما حدش ياخد من نجاحي في النهايه. يعني هي الموضوع مش تورته بتتقسم علينا، لا، هو النجاح ده شيء واسع جدا، انا انجح وانت تنجح وكلنا ننجح فتمام. ايه اللي يخلي كله ده سلف ودين. بالظبط؟ ايه اللي يخلي ده ما يحصلش؟ ايه اللي يخلي مثلا لو انا تعاملت مع سين من الناس وساعدته، انا للاسف اوقات مؤخرا كمان اخر كام سنه، سنتين مثلا ولا حاجه، الدنيا بقت صعبه قوي ان انا ما عنديش وقت. بس لكن غير كده، انا لو عندي وقت اساعد اي حد، وفي ايدي اساعد اي حد اساعده. في ناس ببقى بساعدها بكلمه صغيره، بحاجه سريعه. في ناس بيبقى نفسي اعمل معاهم اكتر من كده، بس بيبقى غصب عني، يعني مش قادر، ما عنديش. لكن طول ما انا متاح وطول ما انا عندي الوقت، فانا شايف ان ده لازم اعمله. عشان لما الناس دي تنجح هتفتكر ضياء، صح. هتفتكر ضياء بالخير، هتقول ده والله ده شخص كويس، والله ده ربنا معاه. فلما انت ناس كتير تشوفك كويس، ناس كتير تدعي لك، ده اكيد هينعكس على ربنا هو كمان بيقدم لك ايه. هو اللي زي ما انت قلت، هو الموضوع كله سلف ودين في الاخر، انت جمعيه ودايره من الاخر. انا ابويا دايما يقول لي كلمه، يقول لي خلي الناس تقول لك ربنا يخليك، مش الله يسامحك. بالظبط. في حاجات كتير كمان ما ينفعش تقال ان بابليك يعني في العموم، بس لا، انا بشوف ان ده لازم تعمله. مش قصدي بيها صدقه للناس بفلوس، لا، مش ده خالص القصد. حاجات انت تعملها مع ناس شغاله معاك في كاريرك، او شغاله معاك في مجالك، او في اصغر منك، او لا، انا شايف ان ده، يعني انا بشوف واجب على نفسي. مش هقول انه واجب على الناس عشان ما حدش يقول ان انا بفرض على حد حاجه، بس هو انا بشوف واجب على نفسي. ان لا، الناس دي لازم ايه اللي يمنع نجاحها؟ يمكن هو عنده حاجه. لو ما عندوش حاجه خلاص، يعني انا لو شايف ان حد ده ما عندوش حاجه يقدمها، تمام، هقول له النصيحه العامه اللي هي من كذا كذا. لكن انا شفت مثلا ان فلان انا شايفه عنده حاجه كبيره يقدر يعملها قدام، لا، هساعده وهقف معاه كتير كذا مره عادي. بالعكس، ممكن اجيبه اعلمه، انا اتقابله بشكل شخصي. وعلى فكره، بيج اف بي اللي قرب اللي انا كلمتك عنها في الاول خالص دي، في منهم 5 دلوقتي شغالين في المجال بتاعنا. واو. عمر عبد الناصر هو اللي ماسك سبورت 360 سوشيال ميديا في الامارات. واحد من اقرب الناس ليا جدا. احنا كنا بادئين مع بعض، هو بيعمل كوميكس للبيج،
دلوقتي هو وصل لمكان كبير جدا. ما شاء الله. عمر حمدي شغال في بطولات سي 6 لا او 360 سبورت برضو. محمد الموجي شغال في جول. فناس كذا حد بدأ يخرج من المكان ده. احنا كنا برضو أسرة واحدة، كلنا كنا اصحاب وكلنا بنتقابل. والناس دي اللي خرجت دي ما بقولش ان انا عملت لهم كده خالص، الناس دي مجتهده جدا وساعد جدا. مم. بدأنا نحاول لو حد عايز مني حاجه، طبعا الناس دي كلها بالنسبه لهم اخواتي الصغيرين، في ناس منهم جات لي البيج وهم يعني عمر حمدي ده جه البيج اعتقد هو 13 14 سنه مثلا. مم. هو دلوقتي في ثالثه جامعه تقريبا وشغال في مكان مع جامعته. فانا بحب جدا الحاجات اللي شبه كده. مم. بحس ان انا او انا بطبعي مش دايما راضي عن نفسي، دايما شايف ان لا لسه لازم اعمل حاجه تانية. بس في اللحظات النادره اللي انا ببقى راضي فيها عن نفسي 100% هي ان حد يطلب مساعدتي واساعده، وهو مساعدتي تبقى ليها فايده او مم. يحس بفايدتها، انا ببقى تمام جدا. وبحس ان زي ما بقول لك زي ما هتعامل معايا لازم اعمل مع الناس. ازاي جات لك فكره ان انت يبقى ليك الشانل بتاعتك لوحدك؟ بداتها من امتى؟ بداتها ازاي؟ الفكره ازاي جات لك؟ انا زمان ايام البيج كنت بعمل فيديوهات صغيره كده عن فانتسي، عن دوري انجليزي. طبعا كانت بكواليتي سيئه جدا جدا لان ما كانش عندي اي خبره عن الموضوع ده خالص. كنت بطلع كذا لايف على الاكونت حتى عندي على البيج دي، نتكلم في الكوره، نتكلم في البريمير ليج، في الفانتسي. بس لما اشتغلت كان في 2014 تقريبا، ما كانش في حد بيعمل اي حاجه اصلا عن الفانتسي خالص، ولا عن البريمير ليج، ولا عن اي حاجه من الحاجات دي خالص. بس طبعا ان الفيديوهات كانت بكواليتي قليله قوي وانا كنتش فاهم ايه الدنيا، فما كانش بتنتشر خالص. الفيديو كان ممكن يجيب له 300 400 فيو يعني. فمع كمان شغلي في اللي هو اسبوعين واسبوعين، فانا نص الماتشات ما بشوفهاش حرفيا. فلا خلاص قلت لا، مش هعمل كده، لان انا ما بعرفش اعمل حاجه غير لما اكون متمكن منها. مش هطلع اقول لك مثلا ان برينفورد عمل ماتش كويس على ارسنال لو انا ما شفتش الماتش. عشان ليه؟ عشان برينفورد كسب؟ لا، لازم ابقى بتفرج على الاقل على ملخص طويل للماتش اعرف اكلمك عنه عشان اعرف اقول حاجه. فوقفت كل الكلام ده. بعد كده انا رحت جول دوت كوم لما حصل بقى الشيفت كارير، ورحت جول وحصل كذا وكذا وكذا وكذا. لما بقى نشتغل من البيت في نهايه 2018 كاس عام 2018 بدات احس ان انا ممكن يبقى عندي وقت. طب انا هعمل ايه؟ طب هسوي؟ طب ما اعرفش حاجه عن المونتاج، ما اعرفش حاجه عن لوجو، الحاجات دي تعمل ازاي. خدت فتره من التفكير وبعد كده سبت الموضوع. كاس عالم افريقيا 2019 جت وبعدها طلعت اجازه. وانا في الاجازه دي وانا مسافر قررت ان انا لازم اعمل القناه دي. خلاص خدت بقى يومين انا يعني دماغي فاصله من الشغل، فعندي رفاهيه ان انا افكر. فقلت لا لازم ابدا الحاجه دي، مش هخسر حاجه، انا هبدا ايه اللي هيحصل يعني. طبعا فكرتي عن الفيديوهات كانت بدائيه جدا. ان انا فاكر ان انا المونتاج ده هقعد ساعتين اطلع فيديو. فاكتشفت بقى ان لا خالص، كنت مخطط ان انا عايز اعمل 3 4 فيديوهات في الاسبوع مثلا. طبعا على ارض الواقع اكتشفت ان ده كلام في الحماده خالص. ايوه مستحيل طبعا. ما كانش عندي خبره خالص. في واحد صاحبي اسمه محمد خالد جالي قال لي بص انا همنتج لك قصه، هعمل لك انا المونتاج. تمام يا معلم تعالى. هو بس مشكله محمد خالد ان هو ما كانش كوير قوي، فكان في حاجات بتسقط منه، ومع الوقت زهق، وده طبيعي جدا لان هو بيشتغل حاجه هو مش عارفها، فتاخد منه وقت اطول وهو عنده شغله الاساسي اصلا. فتمام، بعد شهرين 3 اصلا وقفت لان انا ما اعرفش ما هو المونتاج اصلا. بعد كده عمرو فكري قال لي تعالى انا همنتج لك اصلا. فبقيت فمنتج لي مثلا 3 4 فيديوهات. بعد كده لقيت ما هو انا لا انا كده مش هينفع، يا اما انا اشوف حاجه بقى اعملها يا اما اقفل القصه دي من باب. فزي اي شخص في الدنيا رحت فتح يوتيوب كتبت مبادئ ادوبي بريمير بس. كل الناس شغلت الفيديو وشغلت جنبي البرنامج وقعدت اشوف الناس دي انتوا بتعملوا ايه بقى. فلقيت انا اقدر امنتج لنفسي، بس طبعا كان مونتاج بدائي جدا. صور وطريقه عرض الصور والحاجات دي كانت كلها بدائيه جدا. بس الحمد لله خلال فتره انا اعتقد انها مش كبيره مقارنه بان انا ما كنتش مستمر كمان. الناس بدات تشوف ان ضياء عنده شيء ما يقدمه، فبقى في عدد مقبول جدا من الناس بتتابعني. انت بدات بايه؟ انا كنت بعمل حلقه فانسي وحلقه دوري انجليزي. اوكي. بس مع مرور الوقت كمان حلقه دوري انجليزي بقت بتتكنسل لان انا ما عنديش وقت ومش قادر امنتج، فبقى بتعمل حلقه واحده في الاسبوع. الوضع وصل ان انا اصلا كنت بصور بالموبايل وقتها. الوضع وصل اصلا انا اول كنت بصور ورا باب اوضتي. كان في عليه استيكرات كده بانيني انا اللي لازقها، ولوجو مانشستر يونايتد انا اللي رسمه وملونه بالوان خشب على لوحه كليه في الهندسه. قعدت كده تقريبا شويه وبعد كده عملت مكان كده في الاوضه، في نفس الاوضه بمكتب وبتاع بقى بصور عليه.
الموضوع وصل ان انا كنت بقف احط الستاند، احط الموبايل وادوس ريك، الناس بتشوفني قدامهم وانا لافف عشان اقعد على المكتب، مم. ابدا كمان مده نص ساعه او تلت ساعه، وبعدين يشوفوني وانا بقوم اقفل الكاميرا مم. وانا ما عنديش وقت افصل الكلام ده، مم. فبابلود زي ما هو من الموبايل، لان انا كنت بشتغل من 16 ل 18 ساعه في اليوم، مم. وبعدين ببدا احضر انا هقول ايه، ومش بس بحضره عشان اقوله في فيديو، لا انا بحضره عشان اقدر اتكلم 20 25 دقيقه متواصلين من غير ما افصل، مم. عشان انا ما عنديش رفاهيه ان انا اقوم اقطع الكلام ده، ما عنديش وقت، انا بصور الكلام ده الساعه 4 او 5 الفجر وانا شغال من 9 الصبح قبلها، مم. فمستحيل ان انا اقدر اقطع اي حاجه. فيا جماعه انا خلاص الفيديو بدوس ابلود، انطلقوا بقى، اللي عايز يتفرج تمام، مش هيتفرج براحته. ضاعوا انتوا. مش قادر بجد، مش قادر فعلا، انا ما عنديش رفاهيه، عندي وقت ولا عندي قدره جسمانيه، انا مم. كنت خلاص جبت اخري. فوقتها كان يعني ممكن نقول ان انا ايه 4 5000 فيو مثلا في الفيديو، الحمد لله رضا. مم. لحد ما انا كل سنه بحب اشوف كده انا عندي على الميموري التشانل دي بدات امتى، فلما بدات لما جت الذكرى الثالثه في 2022 بكتب اللي انا بكتبه في العموم، فحد بيقول لي انا مش عارف انت ليه ما بتكترش كلام، كنت مثلا بعمل حلقه عن الدوري الانجليزي مره كل 3 اسابيع مثلا، لما بفضى ما انا مش فاضي مش قادر الاقي وقت، انت ليه ما بتعملش فيديوهات اكتر تتكلم عن الدوري الانجليزي، تتكلم حتى عن الدوري المصري، عن دوري الابطال، انت عندك القدره ان انت تتكلم عن الكلام ده. فانا ساعتها كتبت ان انا يا جماعه انا بعمل كل حاجه في الدنيا، انا بتفرج على الماتشات، بطلع ملاحظات من الماتشات، مم. بشوف الماتشات اللي انا ما شفتهاش، بكتب سكريبت، بطلع الارقام، بصور الفيديو، بمنتج الفيديو، احنا فانا بعمل هنخش بديتيلز اكتر في الحته ديت، فانت اصبر لا عليا. خالص انا معاك، ماشي. بس بقول لك انا بقول لك انا قلت للراجل ايه وقتها، قلت اوكي. له انا بعمل كل الحاجات دي، مم. فانا اقسم بالله الكلام ده كله بعد ما بعمله ما بقاش قادر اعمل حاجه في الدنيا تاني، مم. خلاص انا على الارض، الموبايل فصل شحن خلاص. فساعتها كلمني واحد اسمه مارك، قال لي انا شغال في المونتاج بقالي 9 10 سنين وحابب ان انا اجرب معاك اشتغل في الفيديوهات. فانا قلت له انا ما بشتغلش او انا ما بنعملش القصه دي، ما بحبش اشتغل مع حد من غير فلوس، مم. انا ما عنديش مقدره اديك فلوس دلوقتي خالص، من الامانه هم دلوقتي يمكن يبقى عندي مقدره قدام، بس دلوقتي انا ما عنديش المقدره دي، فلو انت شايف الموضوع ده انت تبقى عارف ان انا ما عنديش مقدره اديك فلوس، ودي حاجه لازم تبقى انت كلير ليها من الاول خالص، عشان ما تبقاش شغال وانت حاسس ان انت بيتضغط عليك، لا مم. خالص. لو انت تمام يا معلم شكرا، انا مقدر جدا طلبك ومقدر جدا رغبتك ان انت عايز تساعدني، فحبيبي جدا ده شيء فوق دماغي، بس خلاص اي لا انا عايز اجرب الموضوع ده اصلا. مم. بدأنا اشتغلنا، مارك شخص مجتهد جدا جدا، اشتغلنا مع بعض لفتره مش قليله، عملنا مع بعض ذكريات المونديال كمان كان هو اللي شغالها، مم. اللي هي اتعملت بعد كده. لما مارك بقى موجود الدنيا بقت اسهل شويه، الى حد ما بقيت قادر اطلع فيديوهين في الاسبوع. فصل لك دماغك ان انت تبقى مركز اكتر على الكونتنت اللي هيطلع. بالظبط، بقيت بطلع فيديوهين في الاسبوع، تمام الحمد لله. ذكريات المونديال كانت نقله كويسه، بس غصب عني ما قدرتش اكمل فيها بعدها. ليه؟ مم. انا عامل ذكريات المونديال كانت 8 حلقات مع مروان وعمر وجو ويوسف وهاني حتحوت وعز ورست عبد الناس، دي كلها ناس جميله جدا، ومحمود مهدي طبعا. بس انا بعدها كان كاس العالم، انا كنت ماسك بروجكت كاس العالم في الجول، انا وزكي السعيد. زكي انا نسيت الناس بتكلم عنه في الناس اللي فاتت، زكي شخص فعلا مرعب في شغله، شخص مجتهد جدا، ذكي جدا، بيدور على المعلومه جدا. زكي السعيد هو دلوقتي شغال في لا ليجا في دبي، مم. بسم الله ما شاء الله، يعني شخص فعلا اقدر اقول عليه بسهوله ان هو عبقري. كنت انا وهو ماسكين بروجكت كاس العالم في الجول، فكنت مسحول في كل التفاصيل. انت ماسك بروجكت ده يعني مش بس في الكونتنت، في المحتوى المكتوب، تمسك بقى كل حاجه في الموقع. مم. فما كنتش فاضي، ما عملتش في الشانل ولا حلقه في كاس العالم، زيرو. اخر حلقه كانت نزلت يوم الافتتاح بتاعت لوست عبده، اول حلقه بعد كده كانت بعد نهائي كاس العالم لما الدوري هيرجع. ده اثر طبعا، في ناس كتير جت اتفرجت، والموضوع الحمد لله كان نال اعجاب ناس كتير الحمد لله، بس انت كان محتاج تبوش اكتر على السبسكرايبرز اللي جم، على الناس اللي جابت فيوز عشان تكمل تطور القناه، ولكنها ما جاتش مم. وغصب عني. وانا دايما بدي شغلي الاول، شغلي ده لازم ليه حق عليا، ما ينفعش. مم. فخلاص بعد كاس العالم بدات ارجع بقى واحده في واحده، الدنيا كانت ماشيه ستيبل الى حد ما. انا برضو بتعرض اوقات لابس اند داونز كتير في حياتي، فما بعرفش اطلع اتكلم، او ما كنتش بعرف اطلع اتكلم وانا متضايق. مم. طالما انا متضايق مش هعمل فيديو. لا اثر عليا طبعا، اثر على الشانل في وقت كبير، لحد ما جه شهر 6 اللي فات.
انا كنت في فتره سيئه جدا، وقفلت السوشيال ميديا لمده شهر تقريبا، ما كنتش قادر اتكلم مع حد في الشغل، حتى كنت بتعامل على قد المطلوب مني بالحنتوفه، لان انا مش قادر اعمل اكتر من كده. وكان حصل لي مشكله صحيه ما كده يعني. فالحمد لله بعدها قررت ان انا لازم اثبت بقى لكل الكوكب ده ان انا، لا انا هنا، انا جامد عادي، انا هعرف اتكلم في الكوره وهتسمعني في الكوره. انا مشجع متعصب لمانشستر يونايتد، بس انت وانت بتشجع ليفربول هتسمعني بتكلم عن ليفربول وهتقتنع بكلامي. الحمد لله عملت في الشهرين 36 فيديو ان شاء الله، حلو قوي. عن بقى كل شيء، عن مانشستر يونايتد، عن ليفربول، عن ارسنال، عن تشيلسي، عن توتنهام، مدرب توتنهام الجديد، عن برايتون، عن استون فيلا، عن نيوكاسل، عن الدوري السعودي، عن الاهلي. عملت فيديوهات شامله في كل شيء. الشانل بدات تعلى بشكل محترم جدا في ناحيه السبسكرايبرز، من ناحيه الفيوز. بدا بقى ندخل كمان على بدايه موسم الفانتسي، فده موسم انطلاقي. فعملت حلقات كتير عن الفانتسي. وانا دايما باخد الفانتسي مش بس من وجهه نظر ان احنا هات فلان وبيع فلان والكلام ده، لا، انا باخد الموضوع من منظور كروي بحت. انا بقول لك هات فلان عشان اولا هو في الملعب بيعمل 1 2 3، وفي الارقام بيقول 1 2 3. فانا بحاول اتكلم الموضوع كوره. اغلب حلقات الفانتسي بتاعتي لو فتحتها وشلت موضوع ان انا بقول لك اشتري فلان او بيع فلان، شلت قطعت ده لا وخرجت انا خدت الباقي، بالي، انا بشوف الفيديوز بتاعتك. تطلع كوره، تطلع حلقات كوره عادي جدا. ايوه. فالحمد لله الموضوع مشي بشكل كويس جدا. وحاجه برضو من الحاجات اللي بقول لك ان ربنا بيعوض فيها، كان حصل موقف ما يعني لا داعي لذكره، وانا سبت اللي فيه خلاص يا معلم، اللي عايز يعمل حاجه حد لو دي حد تاني هياخدها مفيش مشكله. مقابل ده يحيى عزام اللي هو الاسطى عبد الله صديقي جدا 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 يعني، وحبايب جدا، بس انا ما بحبش اطلب كولابوريشن من حد الا في حالات معينه. فانا طلبته لما جه ذكريات المونديال عشان دي كانت فكره سلسله كويسه، فالناس ممكن تحب الفكره فتيجي تطلع فيها. فيحيى قال لي ما تيجي نعمل مع بعض حلقه عن الفانسي كل اسبوع، مره عندي ومره عندك وبتاع. فده فرق جدا مع التشانل، فرق جدا في معرفه الناس بيا الحمد لله. فدلوقتي اقدر اقول ان انا القناه ستيبل، ما وصلتش لربع اللي انا عايزه طبعا، بس القناه ستيبل الى حد ما الحمد لله. قادر اطلع من 4 ل 5 فيديوهات كل اسبوع. معايا طبعا ده رائع ده. معايا تيفا، مصطفى تيفا بيمنتج لي حلقات الفانتسي، بس انا بمنتج حلقات الكوره لنفسي. عندي ناس، شادي نبيل بيشتغل معايا على الديزاينز بتاعه اللي جوه الفيديو، بحط ارقام بحط حاجه. نادر سمير اللي هو شغال مع ارزع مع قناه تانية على اليوتيوب بيشتغل الثامبنيل. الحاجات دي كلها انا ما بشتغلش مع حد من غير فلوس خالص. الناس دي مش عاملين حاجه عشان احنا اصحاب وحبايب وفوق دماغي كلهم، بس انا حتى لو احنا اصحاب فانا حرام ان انا اخد من وقتك فاهم قصدك جدا. بلا قيمه. لا ما ينفعش. مين تاني شغال في حد تاني شغال معايا ولا لا خلاص كده حاسس ان نسيت تيفا وشادي ومحمد ألفتي. ده عمل لي الانترو الاخير بتاع القهوه. انا كنت حابب جدا ثيم القهوه ده جدا. انا هدفي اصلا من الكلام مع الناس يا جماعه احنا صحاب، يعني احنا قاعدين بنتكلم عدد صحاب. انا مش محلل كوره، انا مش محمود سليم، مش حسن بلتاجي، مش علي طه، مش لا خالص. انا عندي وجهه نظر عن الكوره بقولها لك بشكل بسيط، تحس ان احنا قاعدين بنتكلم الكلام اللي انت تقوله مع اصحابك على القهوه. عندي رؤيه عن الكوره، اوقات بتبقى غلط طبعا، ما عنديش مشكله خالص، عندي رؤيه عن الكوره وبس. انا لو عندي وجهه نظر هتلاقيني بقولها لك باسبابها بدلائلها، بحالات من الماتشات عادي، ما عنديش مشكله ان انا اشتغل تحليل واحلل الماتش بحالاته كل الكلام ده. بس انا ما بحبش اروح للحته الادفانسد دي قوي الا في حاجات معينه عشان احسسك دايما ان احنا قاعدين صحاب. فهتلاقي الثيم بتاع الانترو خبطه كوبايه شاي، واحد بيشيش، لعبه ضمنه، وانت بتنقل من كادر لكادر هتلاقي التلفزيون القديم بتاع القهوه ده بيدخل يجيبك. انا حابب ده جدا. المكان اللي طالع عليه الصوره عباره عن الترابيزه بتاعت الضمنه، حط عليها الضمنه، هي كده. انا حابب ده جدا. فكان ده ألفتي اللي عمل لي كل الكلام ده، سواء الانترو او الترانزيشنز او الكلام ده كله. فالحمد لله دلوقتي انا راضي جدا عن اللي انا فيه. مش هو نهايه الدنيا، لسه بدري قوي. انا بتكلم في انا 37 38 الف سبسكرايبر، لسه بدري قوي عشان اوصل اللي انا عايزه. بس انا وصلت لهدفي في حاجات كويسه انا عايزها، ان انا اقدر اعمل عدد فيديوهات محترمه، الكواليتي بتاعت المونتاج تتحسن، ناس تبقى اكثر عارفه ضياء، الناس تبقى عارفه انها جايه تتفرج على ضياء عشان احنا شبه بعض. هو ده اكبر حاجه بالنسبه لي. انا في ده النهايه اصعب حاجه، خلي بالك. انا في النهايه لما بفضى بنزل على القهوه. هو ده اللي انا عايزه. انا عايزك لما تفضى تيجي نقعد مع بعض على القهوه، بس دي قهوه فيرتشوال، قهوه افتراضيه، انت شايفني قدام التلفزيون بس. ده بالنسبه لي قمه الرضا. بتحضر للحلقه انت هتتكلم عن الفانتسي او هتتكلم عن ماتش، انا عارف ان ده تحضير حاجه وده تحضير حاجه. بتحضر ازاي للحلقه بتاعتك؟ بص، في حاجه اوليه هي الماتشات، الفرجه على الماتشات. طول ما انا بتفرج على ماتش انا بكتب ملاحظات.
يعني انا بعد فاتح نوت شفت حاجه فاروح كاتبها على جنب خلي بالك اكتب على ده جنب. زي ما انت قلت، دي حاجه حقيره في الواحد ان هو يبقى بيستمتع بالماتش، مش بيستمتع فعلا. اكتب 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 اخليها على جنب. الماتشات اللي انا ما شفتهاش برجع اشوف لها بالليل ملخصات واكتب ملاحظات. مم. الملاحظات دي هي الكور بتاع الشغل بقى، فانتسي، كوره، اي شيء في الدنيا. الحاجه الوحيده اللي ما بعملهاش ده قوي او ما بديش فرصه المراجعه التانية، لان انا كده كده براجع حاجه تانية، براجع الماتشات تاني، هي ماتشات مانشستر اللي انا بتكلم بعد الماتش على طول. فاوقات بتبقى فيها وانا حابب ده وجهه نظر تشجيعيه زياده. اوقات ببقى بشوف حاجات تانية بعد ما اتفرج على ماتش تاني، لا انا ازاي قلت كده؟ بس انا تمام مع ده، انا مم. عايز ابقى انا طالع بوجهه نظر المشجع بزياده، فانا راضي عن ده جدا. ببدا اكتب الملاحظات دي. حلقه الكوره بتبقى الاول طبعا، تاني يوم الدوري على طول ببدا اشوف الحاجات دي ايه اللي ممكن ينعكس منها على ان انا اطلع منه حالات. مم. فبحتاج ارجع كده كده الملخصات كلها بنزلها عندي، ابدا اشوف مثلا اللقطه اللي انا شفتها دي، انا بكتب جنب اي لقطه، انا بكتب جنب اي لقطه هي في الدقيقه كام، فبرجع للدقيقه دي في الماتش واروح واخد سكرين شوت 2 3 سكرين شوت مثلا. مم. بعد كده كتبت النقط دي، حولتهم النقط، طلعت قلتهم في الحلقه، خلصت الحلقه خلاص. اوكي. اصعب ما في الموضوع زي ما بقول لك هو ان انت تتفرج على الماتش وتطلع منه اللي انت عايز تشوفه وانت تتفرج عليه مره ثانيه. مم. انا كان عندي مشكله بتتحسن بالوقت طبعا، ان انا في حاجات ممكن ما الاحظهاش من اول مره فرجه، لازم اتفرج تاني عشان اشوفها. مم. فبحس ان انا متاخر شويه عن الناس مع زياده التكرار الفرجه. مش بعين المشجع او مش بعين الواحد اللي بيحب الدوري الانجليزي، لا بعين الواحد اللي عايز يطلع يتكلم في الموضوع. بقيت بالوقت ده لا في حاجات بالنسبه مثلا الحاجات اللي انت بتطلعها من اول مره بقيت تزيد واحده في واحده، لما يوصل ده ل 90% مثلا اعتقد ان انا وقت تحضير الفيديو هيقل كتير. مم. انا دلوقتي ممكن احضر الفيديو مثلا في 6 7 8 ساعات مثلا، اللي هو بيبقى قد ايه معلش لو سمحت؟ 6 7 8 ساعات ده كده بعد تطور. الفيديو نفسه بيبقى قد ايه بقى؟ ماكسيموم 20 دقيقه، من 6 ل 8 ساعات ده تحضير غير المونتاج. 20 دقيقة. ده غير اتفضل يا المونتاج فندم. لسه ما منتجناش اصلا. الاول كان تحليل الفيديو ممكن ياخد له 16 17 ساعه، لان انا مش قادر اطلع كل الحاجات اللي انا شفت، يعني الحاجات اللي في الماتش من اول مره، فممكن اتفرج على الماتش تاني عشان اطلع منه حاجه تاني، لان انا مش عايز ابقى انا اطلع اتكلم وخلاص. وبعدين حابب دايما ان يكون عندي ايدج، الناس شايفه ان دياب بيتفرج على الدوري الانجليزي كله. يعني ممكن اديك لمحه عن ماتش ما بين استون فيلا وبرايتون، انا استمتعت، شفت الماتش واستمتعت بيه، سوري، ولقيت حاجه كده كويسه فلازم اوريها لك، لازم اقدمها لك. حلو جدا. حلقه الفانسي نفس الكلام ده هو بس بعكسه بقى على وجهه نظر فانتسيه مع ارقام، لان طبعا الموضوع رقميا بيبقى مطلوب. مين اكتر حد شاط على الجون، مين اكتر حد حاول. طب انت لو ما شفتش الماتش ده فخلي بالك ان فلان اللي انت جايبه وما جابش نقط ده وصل بالجون بالفرصه دي، فوريه ان هو بيروح على الجون. في ناس كتير ما بتتفرجش على الدوري بس بتلعب فانسي. ايوه صح. فهتجيب اللعيب على اساس ان هو جاب نقط او ما جابش نقط. فلا تعالى كده اما اقول لك ان خلي بالك ان مثلا الموسم ده مثلا قبل الجوله اللي فاتت كان ادوارد مهاجم كريستال بالاس هو اكتر مهاجم حاول على الجون، بس هو ما جابش غير جون واحد. خلي بالك ان هو بيحاول كتير على الجون. لو حد سمع مني دي قبل الجوله الرابعه، ادوارد حط جونين في الجوله الرابعه. ايوه صح. هو كده اعتمد ضياء خلاص، ده الراجل ده صح الصح وبيعمل كبده صح الصح خلاص. خلاص هو ده اللي انا ببقى عايزه. الناس تقول لك ان انا بقول لك ان فلان ده بيلعب في المركز ده وده ممكن يعمل له مشكله، بس لو راح المركز الفلاني هيبقى كويس. مع سون مثلا راح العمق حتى هاتريك. هو لو حد سمع مني دي قبل الجوله، اول ما يشوف سون بيحط جون هيفتكر صوت ضياء هيرن في ودانه. الراجل ده بيفهم. هو ده اللي انا عايزه. انا ببني توقعاتي، عمري ما ببني رايي او توقع على هي لا، انا بشوف حاجه بقولها يمكن تحصل ويمكن ما تحصلش طبعا. انا بتقبل الباك فاير. انا بالنسبه لي الفانسي هي لعبه، احنا بنلعب، الناس بتحرق، انا بلعب وبهزر، ولما بيحصل لي حاجه وبلبسها بقعد اضحك واهزر ونضحك هي لعبه. مش مستاهل ان احنا نحرق دمنا اكتر في حاجات كتير قوي في الدنيا بتحرق دمنا اكتر من اللعبه. يعني الكوره في العموم هي لعبه برضه يعني. انا في الكوره مش زي الفانسي، انا في الكوره انا بتضايق لما فرقتي بتخسر، فعلا بتضايق شويه حلوين يعني، ويمكن اوقات ما بتقبلش ردود الفعل اللي عكسي في خساره فرقتي اوقات كتيره. بس انا مثلا فعلا الفانسي يا جماعه مش الدرجات دي، يعني مش هقعد احرق دمي واعصابي عشان بتضايق وبنصيح بس مش لدرجه ان انا هتعصب بجد واتضايق واتقدر عشان لعبه. انا اتعصبت مثلا بسبب اللعبه دي 3 4 مرات في 12 سنه بلعبها، بس الناس بتجز على سنه كل سنه كل جوله. في حاجات يا جماعه كتير قوي في الدنيا ممكن تعكن علينا غير لعبه الفانسي، غير ان فلان جاب جون ولا ضيع ضربه جزاء خالص يعني. فبنقل الحاجات دي زي ما انا شايفها وبقولها للناس. لما بتحصل فيها حاجات انا ببقى سعيد جدا، لان انا
ببني وجهه نظري على اساس ان انا شفته بعيني، مم. وده مهم جدا بالنسبه لي، وتحط عليه الارقام. فتقدر تقول مثلا ان تشيلسي لما بيلعب فلوتون تاون، فلوتون تاون عنده مشكله ناحيه الشمال، وتشيلسي بيهاجم كتير من ناحيه اليمين، ده رقميا بيصنع كذا فرصه من ناحيه اليمين، مم. وده بيستقبل كذا فرصه من ناحيه الشمال. فالطبيعي ان الناحيه دي لما تقابل الناحيه دي، النتيجه هتبقى ان تشيلسي بيحط جوان من الناحيه دي. مم. تشيلسي اكتر فيه بيلعب عرضيات صح في الدوري، فطبيعي يجيب جوان من العرضيه. فلما انا اقول كده وهو يلاقي ان في الماتش تشيلسي جاب الثلاث جوان، الثلاثه من ناحيه اليمين منهم اتنين من عرضيتين، هيقول لي تمام، هو ده هدفي. ان انا يا جماعه انا ما بنهريش، انا بقول لك اللي انا شفته، بحط عليه الارقام، بطلع لك منهم هما الاثنين منتج. لو انت ما شفتش الدوري كله هتشوفه من عندي، هتشوفه من حاجات انا بقولها لك بمعلومات انا شفتها بعيني. عملت ميكس ما بين اللعبه للحقيقه. بالظبط. يعني عملت الميكس ده لذيذ جدا. انت ده حلو أوي. معلم، انت معلم، لو انت في اي حاجه فايتك هتلاقيها هنا، لو انت ناقصك اي حاجه هتلاقيها هنا. اثرت عليك في الفرجه على الماتشات؟ لان انا اثرت عليا. يعني انا في مره في سيزون انا قفلته مثلا، ما كملتش في الفانتسي من ويك 7 تقريبا او حاجه زي كده. لقيت نفسي ان انا ما بقتش عارف استمتع بالماتش، ودي الغلطه فيا انا اللي عندي مشكله بالماتش، عشان اصل دوت مثلا مستني لعيب اللعيب هيخسرني لما عمل ما اعرفش ايه، وده جاي فيه جون، فانا زعلت واتضايقت وبتاع، فلقيت نفسي هو انا هفقد حلاوه الماتش الحلو دوت علشان انا بلعب الفانتسي. انا ما عرفتش افصل. هل حصل معاك الموضوع ده؟ بيحصل اوقات، بس انا بالنسبه لي انا مستمتع بالدوري كله. يعني انا تمام لو انا مش عندي لاعب الفلاني هتضايق لو جاب نقط، تمام، بس مش هتضايق لو عادي، تمام، انا في النهايه مستمتع بالفرجه على الدوري كله. طبعا لو بقى صلاح بيلعب مانشستر اكيد مش عايز صلاح يجيب جوان، تحرق الفانز اكتر ما محروقه عادي، مش مشكله. مش مهتم. عمري ما كنت لاعب بيلعب قدام مانشستر حتى في اسوأ احوالنا، تمام. ولو ليفربول بيلعب ماتش مصيري هيأثر في تأهله لدوري الأبطال، أو لو خسروا مش تأهل لدوري الأبطال، اللاعب اللي عندي فانسي عايزه يبلانك ما يجيبش نقط عادي، مش مهم. مهم إن أنا في النهاية مصلحة الفريق الكروية تطغى رقم واحد. في ماتشات طبعا لو ليفربول مثلا بيلعب لوتون تاون، فليفربول طبيعي يكسب 12-0 مثلا عادي جدا، فمش الجون اللي هيجيبه صلاح ده هو اللي هيوقف مصلحة فرقتي، هم كده هيكسبوا. لكن لو هم هيخسروا يا جماعة خلاص مش مهم النقط، خليه يخسر. لكن هي الناس بجد اوقات بتخلط ما بين الاثنين، اوقات الزعل بيخلي الناس ما تركزش في الماتش. بس انا دايما عندي يعني هي بوبلز حاجه كبيره، اول هي الدوري، الحاجه الثانيه هي الفانسي، يعني حاجه اول هي الدوري وبعد كده فرقتي وبعد كده الفانسي. انا بتفرج عشان عايز اتبسط بالدوري اصلا عموما، صح. سواء بقى ككوره بعيدا عن تقديم المحتوى، انا زي ما بقول لك انا كنت بروح الجامعه يوم الاحد عشان في ماتش الدوري الانجليزي، فكان بتفرج على عدد ماتشات كبير جدا من قبل ما اعمل التشانل او حتى اشتغل في الكوره، فده انا بحبه من الاول، فده اللي يمكن مخليني مش رايح للاتجاه ده قوي. انا بلعب فانسي من 2010 اصلا، فما خليناش اروح للاتجاه ده خالص، ان انا بحب الدوري اصلا. ايه نصايحك لاي حد هيبتدي يعمل كونتنت جديد؟ بص، اول واهم حاجه ما تحاولش تقلد حد عشان هيبان. يعني انت لو حاولت تقلد اي حد ايا كان هو مين، الناس هتعرف. اصل مثلا اخد مثال بمين، مثلا مروان سري مثلا، مروان سري بيشوفوا في كل فيديو 500 600 الف بني ادم، فلو انت فكرت تقلده اكيد هم هيشوفوك، يعني اكيد هيعرفوا، هتبان قوي. لو عدت على 300 الف منهم الباقي هيعرفها، فهتبان قوي. ما تعملش كده خالص. كل حد فينا مختلف عن التاني، كل حد ممكن يبقى ليه ايدج مختلف عن التاني خالص. دور على الايدج اللي عندك، هتلاقي ناس بتسمعك واحده في واحده في واحده، تلاقي الموضوع بيتطور معاك. ما تستناش ان انت يبقى عندك امكانيات مرعبه عشان تبدا. ممكن اصلا تحط ناس سكرين شوت كده، انا كنت بتكلم ازاي على فيديو على الباب، منظر كان مرعب جدا يعني، بس في النهايه لا تمام، اتكلم واطلع وربنا هيسهلها. الناس ممكن تتفرج على فيديو صورته وحشه، بس مستحيل يتفرجوا على فيديو صوته وحش، صح. فالصوت هو اهم شيء في الفيديو. ما تطلعش تغلف راي. يعني انا شفت مروان سري او شفت ممدوح نصر الله او اي حد من الشباب التقيله يعني قال ان طريقه لعب ارسنال 4-3-3 دي مش نافعه، وان هو لازم يغير الطريقه دي ل 3-5-2 مثلا. ما تروحش بقى تغلف لي الراي ده بشكل تاني. اتفرج شوف انت ايه وجهه نظرك اللي انت كونتها واطلع قولها، حتى لو هي مشابهه لغيرك فهي وجهه نظرك انت. انا مثلا انا بحب الشباب بتاع الفانسي كلها، شباب كلهم الناس دي كلها حبايبي، انا بحبهم جدا، بس انا مستحيل اتفرج على اي فيديو لاي حد قبل ما اصور حلقتي. ليه؟ عشان اوتوماتيك هتيجي في دماغي وانا بتكلم، صح. انا مش عايز ده خالص. قد نتشابه مع بعض عادي، ده منطقي جدا، نتكلم في نفس الدوري، بس مستحيل ان انا اتفرج عليك قبلها ان انا ممكن اقول نفس الكلام. انا مش عايز ده خالص، انا عايز اكون وجهه نظري انا
كمحمود عن نفسي اقولها وبعد كده اتفرج بقى على كل الناس. مم. يعني انا يوم الاربعاء والخميس انا ببقى اليوم اي انا فاضي، الموضوع عباره ان سوري، الموضوع بقى عباره عن ان انا قاعد بفتح يوتيوب، شوف بقى الكلام على ايه. كلام على ايه بالظبط، شوف الكلام على ايه فعلا. كل الناس بقى جايه ورا بعض كده بتفرج اشوف ايه اللي حصل. مم. بس بعد ما انا اكون صورت الفيديو بتاعي، ممكن يكون ما نزلش حلوه لسه، الفكره دي قوي. بس لازم يكون اتصور. انا خلصت انا التاسك بتاعي خلص ان انا صورت، اشوف بقى الناس بتقول ايه عادي. حتى على تويتر وقت الماتشات انا بتعمد ان انا ما ببقاش فاتح التايم لاين، انا بكتب على تويتر من البروفايل بتاعي عشان ما اشوفش حد بيتاثر بيه. مش معنى كده ما بقولش ان انا هنقش من الناس، بس انا طبيعي لما اشوف حد قال حاجه، خصوصا لو حد انا واثق فيه. يعني في حد اسمه ناصر تكتيكي، محمد البريكي، شخص سعودي وده محلل عظيم جدا جدا، بسم الله ما شاء الله عليه. انا عمري ما شفت حد عنده قدره ان هو يحلل الماتش وهو شغال زي محمد البريكي في حياتي. مش هينفع ابقى شايفه وهو بيتكلم، لان انا هتاثر بكلامه. انا شايفه بيفهم، هو صاحبي، انا مقتنع جدا بيه، فنسبه ان انا اتاثر بكلامه تتخطى 90%. يا اما انا لو فتحت التايم لاين مش هكتب على الماتش خلاص، ان انا شايف حد بيتكلم عنه، او بفتح من البروفايل بتاعي. وبفضل اعمل كده دايما لان انا يعني اغلب الوقت الماتشات دي بتكلم عنها في فيديو، فلو انا شفته هتاثر بيه بعد كده. اوكي. فبحب دايما يبقى لي ده، فدايما ما تغلفش وجهه نظر حد، غلف اعمل وجهه نظرك انت الشخصيه، قولها، يمكن تطلع غلط بعدين عادي، الله اعلم. يعني في النهايه احنا مش حد فينا نبي ولا حد فينا يعني معاه ختم جوده الرؤيه في كره القدم. مفيش حد بيمشي صح طول الوقت. بالظبط، عادي هتغلط، وانا ما عنديش مشكله خالص ان انا قلت كذا وكذا ده كان غلط. ممكن انت اصلا ما كنتش فاكره، لان انا في النهايه ما بشوفنيش 300,000 واحد، يعني 15,000 كلهم فوق راسي طبعا، بس قصدي ان هو معدل انتشاري مش زي انتشار ناس تانية. بس لو عندي حاجه غلط اطلع اقول ان انا غلط، ودي مهمه قوي، اعترف بغلطك عادي. خليك عارف ان انت، انا شخص ببحث دايما عن ما يقرب من الكمال، بس مش شرط ده يحصل في كل حاجه. يعني ادور عليه، بس لو ما جاش ما نعتبرش ده فشل، عشان ناس كتير قوي بتبقى لما تبدا انا عايز ابقى ممدوح نصر الله بكره الصبح. مش هتبقى معلم ازاي؟ صح قوي. الناس بتستعجل ازاي انا وما ينفعش ابص عليهم. يعني انا مثلا كمحمود ضياء وانا صحفي، لو بصيت على مايكل كوكس او على ديفيد اورنستين او على فابريزيو رومانو، ما انا اكيد فاشل، مش هبص لهم طبعا. الناس دي لو كتبت مقال، يعني ديفيد اورنستين او مايكل كوكس لما نزلوا مقال بيجيبوا على تويتر 100,000 لايك مثلا، انا ما بجيبش 100,000 مشاهده في الموقع نفسه، فازاي اقارن نفسي بيهم؟ هم ناس بنت كارير لسنين، وطبعا عامل الحظ او التوفيق مهم جدا طبعا. فاش ابص له، فعشان ابص دلوقتي ممدوح نصر الله ولا انا عايز اوصل لاعلى من كده كمان، انا يعني الحلم في السماء، بس مش هينفع ابص له دلوقتي، عشان ابص دلوقتي هتقهر. صح. انا بعمل فيديو بقعد فيه 7 ساعات شغال فيه، بيجيب 20,000 فيو، هو بيجيب 200,000، ده 10 اضعاف، 20 ضعف، 100 ضعف، اكيد هاحبط جدا. بصش لده، بص على سكيل قريب، وحط لنفسك انت تارجت. انا بعشق جدا ان انا احط لنفسي تارجت صغير. يعني مثلا في شهر توقف الدوري اللي في الشهرين اللي فاتوا 6 و7 اللي انا بتكلم فيهم على الفيديوهات دول، قلت ان انا لازم حاجه من البارامترز بتاعت يوتيوب تبقى اعلى بارامتر في 2023، سواء بقى عدد السبسكرايبرز، عدد الفيوز، عدد ساعات المشاهده. ده هدف كده. في اخر شهر 7 لقيت ان في واحد من البارامترز دي هو اعلى شهر في السنه. بدات فيديوهات الفانسي، انا بعمل مثلا 10 فيديوهات للفانسي قبل الدوري، عايز منهم 5 يعدوا 10,000 فيو. تارجت انا بحطها لنفسي عشان لما احققها احس ان انا نجحت. في نفس الوقت انا عندي حاجه انا باصص لها، حاجه صغيره على قدي انا باصص لها. لما تكبر اكتر كبر التارجت اكتر، كبر اكتر واكتر، لكن ما تبصش على الالتيميت تارجت وانت لسه في اول خطوه. صح. نتيجتها مصيبه من الاخر، يعني هتقف مش هتكمل. بالظبط، هتلاقي نفسك قفلت الفيديو. كل انا غلطت الغلطه دي كذا مره، بس مؤخرا لا، ما هنوصل في وقت من الاوقات. خدت بقى شهر، خدت سنه، خدت 4 سنين، هتاخد اللي هتاخده بالظبط. وبتحلم توصل لفين بقى؟ احكي لي. في مجالي الاولاني انا بحلم جدا اكون شغال في حاجه علاقه بالبريمير ليج. انا بقالي تقريبا 20 سنه بتفرج على الدوري الانجليزي بشكل منتظم جدا، كل اسبوع، في كل موسم، في كل سنه. عندي خبره طويله في الدوري الانجليزي، عندي الحمد لله معرفه كويسه في الدوري الانجليزي. نفسي اكون شغال في حاجه علاقه بالبريمير ليج نفسه. في انجلترا بقى، في مراسل في نادي. نفسي جدا اخش قصه الاكاديميك بتاعه اداره الاحداث الرياضيه، وبالتالي انت ممكن تكون مؤهل تشتغل في النادي زي مانشستر يونايتد مثلا. نفسي جدا، بس للاسف ما عنديش وقت.
نفسي فعلا اخش مجال السكاوتنج. يعني انا مش نفسي خالص ابقى انا محلل اداء منتخب مصر، مش نفسي اكون مكان محمود سليم طبعا، يعني مش ده قصدي. بس قصدي مش هدفي اكون محلل اداء. انا محمود سليم بالمناسبه انا يعني شخص بقدره جدا، هو راجل جميل قوي. انا بحبه جدا جدا يعني. بس مش هدفي ابقى محلل اداء. انا نفسي اخش قصه السكاوتنج، اللي هو انا شايف الواد ده هيبقى حاجه، الواد ده هيبقى نجم قدام. انا احب ده جدا. وفي لعيبه فعلا انا بتفرج مثلا على الشامبيون شيب في انجلترا، ففي لعيبه بقول يعني اخر مثال كان جالوب بوين مثلا لما راح ويست هام من هال سيتي، قلت اللاعب ده لو فعلا اتوهى له فرصه ممكن يبقى واحد من اهم 5 لعيبه في انجلترا. انا بحب ده جدا، بحب اتفرج على الناس اللي مش معروفه ويمكن يبقوا معروفين قدام. فده اللي نفسي فيه. بس الحاجات دي محتاج، انا بعيد قوي عن ان انا اكون الحاجات دي. يعني انا بعيد قوي عن ان انا اشتغل في السكاوتنج، ده محتاج كورسات كتير. صح. يعني بعيد قوي ان اكون انا مش محلل خالص، وبعيد قوي عشان اكون ده. بالمناسبه مش معنى ان انا بطلع في التلفزيون او ان انا عندي شانل يوتيوب بتشاف 20,000 مره ان انا اكتر واحد بيفهم في الكوكب. في ناس كتير قوي بتفهم في اكتر مني، بس للاسف عدد الناس اللي بيجي يناقشك باحترام، وده بالنسبه لي تحت 300 كوتيشن، صح. قليلين. لما بيحصل ده في ناس كتير، في ناس انا بستفيد منها فعلا بتقول لي حاجه انا مش شايفها. بس تقول انت تخش تهاجمني، لا يا معلم انا مش هتقبل ده خالص، مش هناقشك. يعني خلاص احنا بنتعامل مع بعض افتراضيا، ممكن نختلف من حياه بعض افتراضيا، خلاص يعني شكرا ربنا معاك. فانا نفسي اعمل ده، بس ده بعيد شويه لان انا ما عنديش وقت ان انا اخد الكورسات دي. انا نفسي اخد كورس بتاع فيفا اللي في جامعه القاهره عشان يأهلني ان انا ابدا اتكلم فيما يخص اداره الاحداث الرياضيه، او ابقى حد بيشتغل في نادي في شكل احترافي. نفسي اخد كورسات عشان ابقى سكاوتنج. دول الحاجتين اللي انا عايز اعملهم في مجالنا ده، لان انا عايز ابقى حاجه في البريمير ليج زي ما بقول لك. في تشانل يوتيوب مش عايز اشتغل عند حد بكل بساطه. مش عايز، انا عايز التشانل دي تبقى انا ليا التشانل دي بالتيم بتاعي، بنعمل 4-5 فيديوهات في الاسبوع قادرين يبقوا مصدر معيشه للناس دي وليا. انا بحب جدا اتكلم في الكوره ان جنرال في اي حاجه، وطول ما انا قاعد هتلاقيني بتكلم في حاجات شبيهه للكوره. فعايز ده يبقى هو ده، مش عايز ان انا ابقى شغال عند حد، مش عشان لا، انا عايز ابقى انا حر. دي مهمه جدا. لو الشغل ده مش هيكون في حاجه من الحاجتين اللي كلمتك عنهم، يبقى انا حر في ده. فان انا اعمل ميكس ما بين الاثنين دول هيبقى شيء عظيم جدا. ان انا خلينا مثلا انا بعمل حلقه الفانسي من قدام اولد ترافورد مثلا، خلاص مش عايز حاجه ثانيه، خلاص هقفل القناه بعدها، خلاص مش عايز حاجه ثانيه من الدنيا. فهو ده يعني ان انا نفسي الاقي وقت عشان احقق الحلمين دول، بس للاسف حتى الان مفيش وقت. فانا شغال في شغلي ده عشان طبعا انت عارف الدنيا والحياه والمشاغل مع تشانل يوتيوب. عايز اكبر التشانل دي جدا، عايز افضل دايس فيها زي ما انا دايس فيها لحد ما ربنا يكرمني. وهيكرمك صدقني. ربنا يخليك يا حبيبي. لا انت مجتهد جدا وشاطر وعارف انت عايز تعمل ايه وما بتستعجلش النجاح، ودي حاجه مهمه جدا. وبتشكر، دي اهم تاني حاجه يعني صدقني، لان هو لما بتشكر انت بتعرف قيمه ان حد ساعد حد، فانا بالتالي انا بقى هساعد حد. طبعا لازم بالنسبه لي. نورتني وشرفتني، وتوعدني ان هيبقى في قعده تانية نتكلم اكتر عن الصحافه الرياضيه، لان انا مهتم افهم الفكره ديت، لان مش كل الناس فاهمه يعني ايه حد بينزل تقرير او بينزل حاجه. بس انا بتكلم ان احنا ندخل فيها بعمق اكتر. ايوه عيوني طبعا، مش بلبسك يعني بس لا خالص لا عيوني في أي وقت. بس حابب ان احنا نفهم الحته دي اكتر شويه، لان كله متجه دلوقتي على اليوتيوب والكلام ده. طبعا اليوتيوب جميل وكل حاجه، والحاجات اللي بنشوفها كفيديوز حلوه وجميله، بس الحاجات اللي بتتقري بطريقه بروفيشنال ليها اهميه كبيره جدا. طبعا عيوني تأمرني. شرفتني ونورتني. ربنا يخليك، اتبسطت جدا ان انا كنت معاك مينا، وباذن الله يعني الدنيا تكون حلقه طويله انا عارف قوي، بس حلوه جميله قوي فعلا. انا مستمتع جدا بيها. وانا والله جدا. ده اللي كان مطلوب، ان انت كمان تبقى مستمتع. الحمد لله. نورتني وشرفتني. ربنا يخليك يا صديقي، ربنا يخليك، باذن الله مش اخر مره طبعا ان شاء الله يا حبيبي. شكرا ليكم، كان معاكم مينا الدويني من الكلام على ايه. سلام.